الوضع اليوم في تونس دقيق وحساس، مش ما نقولوش كارثي على جميع المستويات. هل يمكن أن يتنافسا مثلاً على الرئاسة؟ ويقتضي منا أن نوحدوا الصفوف ونحطوا يدينا في دين بعضنا الناس الكل. فوجئ التونسيون بوجود مغني الراب كادوري ضمن أبرز 3 مرشحين لرئاسة الجمهورية. انتم تعرفوا اللي احنا من فترة كبيرة قاعدين نعاونوا في برشا مجالات. الراجل يخدم. نعم. الراجل يخدم بيسكات، يخدم في المناطق الظل، وهذا ما نجموا نحقوه إلا ما نكون في موقع قرار. كادوريم شخصية محبوبة في تونس، أحببنا أم كرهنا، شبه التوانسة في شكل ومضمون، يشبه التوانسة. تونس يشدها مغني. السجن 4 سنوات في حق مغني الراب كريم الغربي مع حرمان من الترشح للانتخابات الرئاسية مدى الحياة. قضت محكمة تونسية بحكم بالسجن في حق رجل الأعمال ومغني الراب كريم الغربي. راهو السونداج الأكثر مصداقية يعطي كادوريم الثاني. اليوم قررت أني نخوض أول تجربة سياسية فعلية في حياتي ونترشح للانتخابات الرئاسية 2024. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المواطنون، أيتها المواطنات، إن التضحيات الجسام التي أقدم عليها الزعيم محمود بورقيبة أول رئيس للجمهورية التونسية رفقة رجال بررة في سبيل تحرير تونس وتنميتها لا تحصى ولا تعد. لذلك أحببناه وقدرناه وعملنا السنين الطوال تحت إمرته، ولكن الواجب الوطني يفرض علينا اليوم أمام طول شيخوخته واستفحال مرضه أن نعلن اعتمادا على تقرير طبي أنه أصبح عاجزا تماما عن الاطلاع بمهام رئاسة الجمهورية. وبناء على ذلك وعملا بالفصل 57 من الدستور نتولى بعون الله وتوفيقه رئاسة الجمهورية والقيادة العليا لقوتنا المسلحة. عبد الكريم الجيلاني غومة، حبيت وزارة الداخلية واشتغلت فيها لمدة 43 سنة وأشهر. العملية 7 نوفمبر هي كانت مبنية على العملية اللي صارت في سوسة والمستير في 2 أوت اللي قادها ساعتها حماد جبالي. بعد العملية هذيك يعني بورقيبة يعني اغتاظ برشا، العباد اللي ضروا، العباد اللي ماتوا وتجرحوا سيرتو من أجانب ألمان وغيرهم. بورقيبة يرحمه قال اليوم تذكرت كلمة جمال عبد الناصر، قال ساعتها أنا مشيت باش نطلب منه باش ما يعدمش قطب. جمال عبد الناصر قال يا سيد الرئيس لا، الإخوان والزمان ما فيهم أمان. قال أنا اليوم باش نعودها، الإخوان والزمان ما فيهم أمان، الله يرحمه. يلزم إعدام الغنوشي. بن علي كان غير موافق على الإعدام خاطر كنا نعيشوا يعني فترة حرجة جدا وصعبة جدا في الوقت هذاك. بورقيبة يعني كان يحب أتوبري باش يتخلص من رشد الغنوشي، وتغشش عليه سعيد أساسي خاطر سعيد أساسي كانت علاقتنا بها طيبة برشا وتجي الوزارة وتجي بحذاي وعاونت بن علي زاد بكل صدق. جات للدار عين هذه كلها زرقاء، ضربها خالها بالعصا، قال أنت سبب باش أنا عينت بن علي وشجعتني باش نعينه. قالت راهو نعلمك بن علي، قالت له نعلمك راهو خالي باش ينحيك. وقعت لما في دار بيروني لما فيها يعني نرجع ديما بن علي يرحمه، كمال طيف، خوه صلاح، حبيب عمار، رضا بن علي وزير العدل، الهاشم الزمال يرحمه، محمد شكري الله يرحمه. وقالت له راهو سي بن علي قال شنو اخرتها؟ انا نقدم استقالتي. جاء بعد خلطت سي حبيب عمار، شنو الموضوع؟ قال له دو كوا ساجي. قال له شوف جي سوي جي ريست. كيفاش؟ قال له نقعدوا ونواصلوا مهمتنا، احنا اولاد المؤسسه العسكريه. انا حبيب عمار جنرال بالجيش الوطني. لو بيي ايتي اون دونجي، يفالي كوت كوت سوفي البيي. هو المشكله الكل يحب يقتل راشد الغنوشي. بن علي قال لي يا سي الحبيب كان نقتلوا راشد الغنوشي راهو تصير ان بان سون في البلاد. قلت له ايش نتفاهموا توا؟ هيا توا سي لو مومون دو فير لو شونجمون. من بعد بدا التفكير في 7 نوفمبر. قال لي عبد الكريم باش نعملوا عمليه فحياه ولا موت.
قلت على ذمتك سيد الرئيس. قال لي يلزم باش بورقيبة يتنحى ونعملوا عملية في نطاق القانون، فهمتني، والتطبيق للدستور. أنا ساعتها تكلفت باش نقطع كل ما هي عنها اتصالات تاع التليفون بالقصر وبالجهات هذيك غادي. أنا مهمتي كنت متثكنة نخرج بالدبابات ونخرج بالكوماندو نسركل القصر، ومن بعد نبدل الحراسة. جاني جمعة قبل لو 8 نوفمبر يكلمني قال لي يا حبيب ما نعملوش لو 8 نوفمبر، نعملوا لو 7 نوفمبر. قلت له سيد الوزير الأول، راهو هو وقتها وزير الأول وأنا أمر حرس. قالت له راهو أنا حضرت روحي، وهو فما تحضيرات كبيرة، معناها مش تاخذ مسؤولين تحطهم في الثكنة، مش تهز معاك جماعة تسركل القصر، مش تقص التليفونات، معناها خدمة كبيرة. قلت له راني حضرت روحي. قال لي راهو امبوسيبل لويت، على خاطر الاخوانجية محضرين رواحهم مش يقتلوا بورقيبة لو 8 نوفمبر في عيد الشجرة. قلت له كيفاش؟ هم ساعتها في الأثناء صالح كركر وجماعة قاعدين يحضروا في ضربة كبيرة، يعني الاغتيالات والهجوم على ثكنات وغيرهم. صالح كركر فاق اللي كونه جماعة من الأمن، معناها فما شكون عندنا احنا كان مندس فيهم وغيره، داوا يلقوا عليه في القبض. قال لهم ارابورتي سا، طشوا منها جماعة النهضة يكومبري يعني الشيخ راشد وكل كيفاش يعني تأجل العملية. قال لهم لا، الطيارجية الزوز اللي نقلوا بورقيبة في الهليكوبتر نهار اللي نقلناه من قصر، هما زوز كانوا مشاركين باش يقتلوا بورقيبة في عيد الشجرة الله يرحمه. On n'avait pas de deuxième scénario. Il y avait la réussite devant nous. Ou en cas d'échec, il y avait le pistolet. هو هز فرد وانا هز فرد. واذا كان ما نجحناش وتشدينا وتسركلنا وتهزينا، il fallait se tirer une balle. Il fallait se tirer une balle pour ne pas faire souffrir la famille. وصلت المهمة نتاعي، هزيت معي هذا المهندس، وراني أنا هي الخيوط اللي توصل للشمالية الكل. خلينا حلق الواد وما تبع حلق الواد خليناهم عاديين. من بعد مشيت للقصر، كملت يعني كل ما هي خيوط داخل القصر صي قضيت عليها كل ناحيتها قطعتها. وكانت العملية يعني صعبة للغاية. القصر ماهيش بالسهولة، يعني فيها برشا حرفية. لو 6 au soir عيط للجماعة en tant que premier ministre، عيط لو شيف ديتا ماجور دو لارمي قال له يجي حاجتي بيك، عيط لوزير الدفاع قال له يجي حاجتي بيك، عيط لوزيرة الصحة وقت مدام يعقوبي، وعيط للأطباء ولمهم غادي، ولا واحد منهم معاتي نجم يخرج. الناس كل جات، شكون لما جاش؟ هادي بكوش في مقر سفارة الاتحاد السوفيتي في الوقت هذاك، يعني احتفالات وعامل جو معاهم وكذا، على أساس كان باش يلتحق تخوف شوية لهادي بكوش. كيما حب يجي يكلموا بن علي قال له من فضلك الوزير الأول يكلم فيك سير هادي تو تجي. وقتها إلى إلفي لو طون مع الهادي بكوش، والهادي بكوش وقتها خاف وجاء يلقى الناس كل. ومن بعد عاود بن علي خطوا لا ديكلاراسيون وصلح فلا حضروا هادي بكوش، صلح فيها تصليح. ومن بعد عمل الختام نتاعو سور كاسيت وبعث الكاسيت، مش وما بعثها الا ما تاكد مني الا انا جي تيرميني ما ميسيون، كملت المهمه نتاعي في القصر. ومن بعد كل المسؤولين الكبار اللي هما يخوفوا نبعثوا لهم رجال امن يعيطوا لهم من ديارهم وندخلهم عندي في الثكنه. وفعلا ليله الواقعه بدينا وصلنا 71، كملنا الصباح حتى 83 هم 82 نفر من اجماع المحضرين روحهم للمؤامره. وقتها بن علي كمل العمل نتاعو مع لجنه الصحه اللي صحت بورقيبه مريض وما عادش ينجم يقوم بالمهمه نتاعو. خلينا لينيا، طلبت منها الرئيس، قلت له يا سيدي مبروك سيد الرئيس، العمليه ناجحه والحمد لله وربي يوفقك. أقسم بالله العظيم أن أحافظ على استقلال الوطن
وسلامة ترابه، وأن أحترم دستور البلاد وتشريعها، وأن أرعى مصالح الأمة رعاية كاملة. فترة بن علي انطلاقا من يوم 7 نوفمبر شهدت انطلاقة باهية، شهدت رجل يحب ينهض بتونس، خاطر ساعتها كنا نعيش فترة حرجة جدا. عميد محمد بن رحومة، مدير المراسم الرئاسية من 89 ل 97. السومي عراب بالعراق. صدام كان يحب برشا بن علي. بن علي حضر في الافتتاح وفي الكلوتور باش نروحوا. جاني البروتوكول نتاع العراق قال لي الرئيس صدام هو يحب يستدعى رئيسكم الفطور. كلمت الرئيس قلت له صدام يحب يعمل الفطور. لا قال لي ما عنديش وقت، عندنا ما نعمله. البروتوكول نتاع قد يطلب فيا ويعاود يطلب فيا ويعاود. قلت له يا اخي عندنا التزامات ما نجموش نقعدوا. طلعنا في الكورتاج لأن باش نمشيو المطار ديريكتومون. الكرهبة نتاع الديليغاسيون كل خذاو اتجاه، والكرهبة نتاعنا وكرهبة الرئيس خذت اتجاه آخر. خلطنا وقف قدام دار مثخمة من عليه هبط. قال لي شنو نعملوا هنا؟ هكاك وصدام حسين وذاك اسمه الحمريتي نتاعو خارجين. ولاش فطور انا قلت له هذا سان كيدنابينغ. قلت وقت خرجنا من الإقامة في بالنا ماشيين للمطار باش ناخذ. لقينا نروح قدام الدار وصدام حسين شدوا صحيح معناه باش يفطروا بن علي. دون لي سومي ما تصيرش هذه. دون اون فيزيت تصير. Mais un sommet avec une cinquantaine de chefs d'État et de rois يختار بن علي باش يعمل له فطور، معناه يدل على معناه اعتبار ومعزة خاصة. كان عنده اهتمام كبير بالطريق السيارة، حب يعمل معناها الطرق اللي ماشية من الشمال للجنوب تقع زادة من الغرب للشرق. بدأت ولا خمم في لي فيزيتي نوبيني في مناطق الظل، ودخل يعني حتى في الاهتمام بالطبقة الضعيفة وغيرها وبمشاكلهم سيرتو السكنية ومشاكلهم من حيث الشرب وغيره والإضاءة. كان محل اهتمام برشا. Ben Ali, je l'ai connu comme je connais mes enfants et comme je connais ma famille. عنده حاجة هيبة الدولة، حب الوطن وهيبة الدولة. وهيبة الدولة نقول لكم معناها إليتي أشبال ما تمثلوش هيبة الدولة. منهم مرة الجور جاي زيارة رسمية للمغرب، حب في طريقه يعمل إسكال ويهبط في زيارة لتونس. شيء كبير معناها فيس بريزيدون دي إيتازوني جاي لتونس. هذه قالوا لا ما نقبلوش. الدنيا تقامت وتحطت سفير أمريكا والدنيا سفيرة وكيفاش ما يقبلوش؟ قال لا ما نقبلوش. أنا كيما مشى للمغرب زيارة رسمية يجيني تونس زيارة رسمية مرحبا بي. نهار اللي عندك الوقت الكافي نجي معناها كضيف نبجلوك ونعملوا اللي ما يتعملش. أنا نتسائل لاتيتود هذيك إلى دو بيي كيك شوز بن علي فيها. فات ترفض من النائب رئيس أمريكا باش يجي تقول له لا ما تجيش. كانت عنده une qualité, ils s'entouraient des cadres valables. À part le petit cercle fermé اللي فيه بعض مافيا، البقية الحكومة والوزراء والكل كانوا الميور. المرحوم كان حريص برشا على علاقة حسن الجوار مع شقيقتين ليبيا والجزائر. ما في شك هذا يخلق له مشكل كبير مع الغرب وخاصة أمريكا. كان رافض باش يتخلى حتى على شبر من تراب تونس لفائدة الأمريكان، وهذا اللي هو سبب المشاكل اللي تخلقت من بعد. لكن كان عندهم مخطط كامل، برنامجهم كامل هو الإتاحة بن علي، إزاحة بن علي من الحكم. نسرين بن علي بنت الرئيس زين العابدين بن علي. مرحلة السلطة عشتها كم تولدت بنت الرئيس، عشتها مش كما تتخيلوا. يعني ندخل أي بلاصة العباد الكل يغزروا لي وأنا صغيرة ونسمع بنت الزين بنت الزين بنت الزين بنت الزين.
1000 مرة. وين نبدا هكا حاشمة، كنت بطية هكا صغيرة نخبي في روحي. يعني سيتي با فاسيل، وقدامي كرهبت كارت كور ورايا ما نجم نعمل حتى عملة. أي عملة نعملها تسمع بها تونس كاملة. Mais il y avait des avantages. J'étais en sécurité, alhamdoulilah, عايشين في القصر, عندي اللي نحب. Et en plus, papa était très présent. Enfin, il y avait des avantages, il y avait beaucoup d'inconvénients pour un enfant. وقت ليلى جابت له الولد alors Ben Ali a dérivé. Comme il est sensible, comme il voulait avoir un garçon, وجاه ce garçon ولا العشية ما يلعب كان مع ولده. وين بن علي تلقاه العشية انتهى، مستنسي يمشي للبيرو، مستنسي يعمل اجتماعات. من لا جاه الوليد بن علي ولا عبد اخو. Il a délaissé un peu le travail اللي نعرفوه ولا un peu il laisse aller. Il était influencé par sa famille. Ce n'était pas Ben Ali qui tenait les rênes entre ses mains وشادد البلاد ويتبع ويعمل كل. لا، il y a eu un relâchement. عام 90 كيفاش الرئيس يسافر في طيارة متاع شركة تونسية. رؤساء أفريقيا كل بالطيارات متاعهم. كان رئيسنا وقتها الفكرة كنا باش نشريو فالكون 900 كيما متاع صخر الماطري ولا ان جرومان دو جي 4 فرد كاتيجوري 32 مليون دولار تقريبا. نهار السبت انا بحذاه قال لي تونس الكل سمعت الرئيس باش يشري طياره. لا حاجتي بطياره وباش ناخذ طياره. برا انتوا قديش عملوا دوره كان تحبوا. سكرنا الدوسي نتاع الطياره وجوسكا 97 الدات اللي خرجت فيها الروتريت il n'était plus question d'avion. الفترة الأخيرة متاع بن علي بالطيارات. شرى الطيارة الأولى وشرى لا 400 بور 400 مليون دو دولار. أنا تمنيت وقتها هاكا بن علي ننجدو كيفاش قبل باش يشري طيارة ب 400 مليون دولار. رفض باش يشري طيارة ب 32 مليون دولار. وحتى الطيارة الأولى اللي كان باش ياخوها معناها كونفيرتيبل، معناها مش ومن بعد يشري ال 737 الأولاني ويشريو لا 400. هذا كل التأثير متاع ليلى. علاش تقربت بلا 400؟ لا 400 خدينا مرتين. مرة مشينا به لطوكيو وقت كرينا الطيارة متاع جولفير، ومن بعد وقت أنا ما عادش في الرئاسة كراو أنا 400 مشاو بها لنيويورك ومشاو بها لفلوريد ديزني لاند. يباري وقتها ليلى تغلبت بلا 400. الحاجة اللي كنت بتتر لوم عليه خاطر ما كنتش لاهي بالبوليتيك معاه ولا كنت j'étais son ingénieur informaticien. كان مسكر اللعب على الأحزاب. كان نرجع بالتوالي نعمل فواياج دون لو طون كيما نقولوا. والله نخلي لابريس يحكيو كيما يحبوا يسبوا مصباح لليل. يعني أنا je suis pour la liberté d'expression et je le disais à papa يعني c'est pas quelque chose que je cache ولا حاجة. كل واحد يقول اللي حاب. كل رئيس وكل ملك وكل إنسان اللي عنده الحكم دائما يجيوا حوله عناصر اللي يأثروا عليه ويبدأوا يخدموا فيه لمصلحتهم. بن علي عمل الكثير كوتي بوزيتيف وفما دي كوتي نيجاتيف. أنا مش نحكي لكم حكاية. موت بورقيبة الله يرحمه، بن علي كان محضر لي ديتاي دي فينيراي دو بورقيبة دون كيما يعملوها لي جروند ناسيون اللي عملناها احنا. الباشا قايد السبسي هذيك كانت محضرة لبن علي البورقيبة. جاء كالكان في القصر قال له لا ما نعملوش هكا، لا وبدل، وهو اللي بدل له الكل. سيتي با بن علي يا بولو باسكو كلنا نحبوا بورقيبة. هما اللي أثروا عليه مش ينظم هكا التنظيم تاع موتة بورقيبة اللي هي مست لنا سمعتنا. وبورقيبة نميريتي با
des funérailles pareilles. كنت عندي إحساس كبير اللي que ça allait pas يعني كم يعني عندي صحابي من ناحية شعبية ويحكيوا لي sans filtre يعني ça se voyait يعني que ça allait pas trop. كنت نبكي نمشي بابا نبكي نقول له راهو كلهم باش يدخلوا الحبس اللي ترى فيهم هذوما كل باش يدخلوا الحبس وعائلتي يعني ويقول لي يعني prenez pour une folle يعني voilà. فكروا زين العابدين بن علي كان من لو 17 حتى لو 14 اللي كنا نخدموا كل يوم مع بعضنا ولينا نهار بعد نهار على خاطر الامور بدات تكبس فهمت من ناحيه الوضعيه في تونس. ويعيط لي للبيرو يقول لي يحكي لي شويه فهمت يقول لي راهو سافا شونجي حس روحه باش يمشي. ونتفكر زاد مره من المرات زاد قال لي كاري خرجت en 2009 في الروتريت نتاعي على خاطر عييت وقال لي العائله شدت فيا باش نزيد. Il y avait une mafia autour du président. Il y avait une grande mafia des gens الا ما يحبوش الرئيس بحذاه انسان وطني نظيف ويحب ما حبوش. ومن بعد كي جات هيلاري كلينتون تلمو يراو في تونس وحاجه عاديه شنو هي تونس وخرت على الموعد 35 دقيقه. بن علي خلاها تستنى 35 دقيقه. ولو تحدثت انا وياه في الموضوع هذايا في جده وقلت له هذه كل ما حقوش صار ما هي الا وزيره خارجيه الولايات المتحده. قلت له انت من حقك شيعتها على الاقل احنا نسموه ممر البيات للبرة. انت من بيروق ايه في لمان جبدته على حقوق الانسان وحقوق شنو قالها وقت تعملوه في اسرائيل يجي يطبقوها هنا في تونس. غادتها برشا كلمه لكن هي كانت دبلوماسيه كبيره. وقت اللي خرجتها احنا تكلمت سوديزون احنا علاقات ثنائيه وعلاقات ثنائيه لكن اللي في القلب مشات وخذت طيارتها روحت ما حبش تحضر في مدوبه الغداء وبدا العدد التنازل نتاع بن علي. انا نتذكر في الخطاب الاخير نتاع يوم 10 ديسمبر يوم حقوق الانسان في القصر استاذنا الكل المجتمع المدني كله كان هناك. وقتها كانت زيارة أمريكية جات وفي خطابه قال سيادة تونس لا تباع ولا تشترى. اللي زاد قلق الأمريكان أكثر هو وقت اللي بن علي كان مساند سوريا وزيد عمل دعوة للرئيس بشار الأسد زيارة دولة وجاء هنا. من ساعتها الكونتير بدأ يدور وبدأوا التحضيرات. لكن العد تنازل بن علي ما بداش مع الامريكان وحدهم، بدا بالغدر داخل القصر. لقاو فرصه ذهبيه لهم هي عمليه الحرقه نتاع بوعزيزي. والسبب في تصعيد وفهمها من بعد جاء عبد العزيز بن ضياء الله يرحمه هاي نمشوا نزوروا بوعزيزي. نزوروا اعتراف ضمني بارتكاب يعني اخلالات كبيره في الوحده. عبد العزيز الله يرحمه يعني ارتكب اخطاء وبن علي في اخر حياته هو في جده ناقم عليه بالكدا وقال لي ضرني هو سمى لي عبد الله قلال يعني قال عبد الله ولا كنت نتصوروا بالصفه هذه خاطر النسخ نتاع المحاضر نتاع السماعات نتاع سي عبد الله هزهم له المحامي اللبناني وقدمهم له غادي وقراهم. قال السيد لي انا معناها كيما نقولوا وكلته في يدي شوف الغدر وشوف كذا. تكلم على علي الصرياتي حكى لي بن علي قال لي المعلومات اللي جاتني كلها يعني كان هو بيده وراء العمليه. كانت ثم قوى خارجيه ضغط عليه برشا ومرقاش يد مساعدة داخل تونس ولا من برا. كانهم العباد الكل سيبوه دونك راه فيه داخل بعضه شوية. كمل في الشارع يرى مظاهرات ويرى كل شيء. آخر خطاب لو 13 أنا كنت حاضر فيه خاطر أنا نعدي له على البرومبتور وعندي ليكيب هما اللي يكتبوا له الخطاب على البرومبتور. دونك جو سوبرفيز تو سكي سو باس او نيفو تاع الديسكور اللي باش يعملوا في قدام الشعب التونسي. كان معاه واحد من العائلة نتاعو
وهو يحرر في الديسكور وحرر فيه بالدارجة. أيها الشعب التونسي، كلمكم اليوم ونكلمكم الكل في تونس وخارج تونس، كلمكم بلغة كل التونسيين والتونسيات. كان قبل وقتها يعمل ديسكور il était sûr de lui. المرة هذه آخر الديسكور اللي عامله ريتو كانوا ماشي على روحه، كان وفاء. il était نفكروا comme une feuille morte. il était fini. pour moi je le voyais finir. غلطوني أحيانا، أنا مش شمس مش أزرق على الكتاب الجمهورية طلب، غلطوني أحيانا بحجم الحقائق. كان على أعصابه تحسه هذا زومبي ولسانه لكون ويعثر. ما مش من علي اللي حضرت عليه مرة في الخطابات نتاعو، نبدا حاضر أنا في لا ما كان لسانه مسرح يتكلم معنا راح. في الديسكور هذاك كان تحسه توندو. التوا ما سمعتش آخر ديسكور نتاعو، ما نعرفوش، ما نجمش نسمعو آخر ديسكور نتاعو. اللي صار لو 14 بالضبط سي ان il a été lâché. فهمت؟ سيبوه، ما ثمك الحمايه تاع الرئيس وجماعته، سيبوه هكاهو يزي هكاهو وفيت الموندا نتاعك وكاهو وقف. فيه من يقول ثورة وفيه من يقول انقلاب، وللأسف كان منعرج هام جدا بالنسبة لي وبالنسبة لكثير من النساء والرجال منذ هذا التاريخ. بن علي هرب، بن علي هرب من الشعب التونسي، بن علي هرب. وقت اللي سمعت بيه خرجت جي بلوري باسكو سي با بن علي كو جو كوني. بن علي il était fort devant les grands problèmes. كان يريزيست ليلا نهارا ويقف ويمشي ويخدم ويعمل. سيتي با بن علي، سيتي با بن علي لوم كو جي كونو. نهار لو ما طلع في الطائره ومشى لجده كان يموت ساعتها. مشى لفرنسا ومشى كذا كلها بلوط. لقى في استقباله معناه كرئيس دوله، استقبلوه دخلوه للقاعه الشرفيه، استقبلوا الامير نايف الله يرحمه، نايف بن عبد العزيز. ومن غادي هو كان يستنى ماشي في باله كونه الطياره باش يرجع فيها. قالوا لا الطياره غادرت. كيفاش؟ قالوا لا انت مقر اقامتك هنا. كيف صارت الاحداث كان متاسف على تونس اكثر من اللي متاسف على روحه وعلى عائلته. يعني باغ اكزومبل كان يكلمني بابا في التليفون يقول لي اسمع كان سمعت بها مت مش بالحق عايش بنتي. قلت له اوكي باي. مي يعني كنا نتابعوا في الاحداث مش مصدقين عينينا. يعني أنا الأستاذ منير بن صالحة المحامي لدى محكمة التعقيب بتونس. عمل أخطاء كما أي رئيس جمهورية في الدنيا هذه، ومن يشتغل يرتكب أخطاء، ارتكب أخطاء عديدة سواء هو سواء عائلته. كان يعتبر 14 جانفي انقلاب قامت به حركة النهضة والإسلاميين بمعية دعم خارجي من جهات أجنبية، وهذه قناعة بن علي لين توفى هو مقتنع بهذا. طبعا مع احترامنا لكل شخص توفي في 14 جانفي وجرح، خاطر ناس مشات بالمهجة نتاعها في تالا وفي القصرين، وناس خرجت من أجل البطالة والجوع وماتوا في الثنية. طبعا هذوما نحترموا أرواحهم، لكن بن علي يرى العملية الكل تمت أوركستري من شكون؟ من إسلام سياسي، واللي هم على رأسهم حركة النهضة ومن لفها حتى إذا كانوا مش نهضويين ويكونوا حتى يساريين أو قوميين أو أحزاب أخرى، طالما حطوا يديهم في دين الإسلام السياسي فهم يعتبروا من لفيف المحيط بحركة النهضة. وحتى هما مشاو واتصلوا بيه، حمادي جبالي مشى للعربية السعودية، ومشاو حتى بعض جماعة من حركة النهضة وقتها كانوا يحكموا العريض وكذا، وحبوا حتى يقابلوا بن علي، وبن علي رفض مقابلتهم. قال أنا أقول لا للإسلام السياسي. بن علي عنده مسألة مبدئية ما يحطش يده مع الإخوانجية. فقد الثقة حتى في الأصدقاء القدامى، لأنه بن علي كي حل
التلفزيون نتاعو ويشوف وزراء نتاعو خدموا معاه يسبوا فيه، ويشوف مسؤولين ويشوف معارضين بين الظفرين معارضين في الصباح وفي المساء يتلحسوا في القصر، يحبوا على منحة ويحبوا على أرض في كرتاج ويحبوا على رخصة متاع بناء. فبهت كيفاش ثم الناس يعرفهم جيدا كيفاش تحولوا بين ليلة وضحاها إلى أبطال. وبالتالي بن علي كان في حالة صدمة وذهول. نجموا نحكيوا على تقييم فترة الرئيس بن علي وحكم الرئيس بن علي. أنا ضد كل صراحة كما يقولوا العودة للوراء، وأنا رغم أني محامي بن علي يقلقني المنطقة متاع رجعونا بن علي ونحبوا نرجعوا كما كنا مع عهد بن علي. هذا الكل خطاب اللي أنا نرفضه، لأنه التاريخ البشري يتقدم لا يتراجع. كان قادر يعمل أحسن من هكا لولا تدخل بعض الجهات اللي قلقته ما خلتوش يخدم بالشكل المطلوب المناسب، وهي أساساً بعض الأطراف العائلية وبعض الأصهار وبعض المنافقين وبعض المتزلفين اللي معناها في عود يقولوا له سيد الرئيس راهو غلط هذا ما نعملوهوش، نعملوا هكا. يقولوا سيد الرئيس أنت شمس والملوك كواكب، وأنت أقوى إنسان وأذكى إنسان وأحلى إنسان، وأنت الأبهى والأذكى والأعلى. زادوا غلطوه في روحه. ما ننجمش نقول لك اللي هو ومنش قادر نقول لك اللي هو رئيس يعني بلا أخطاء أو ممتاز. هو رئيس عادي ورئيس وطني خدم بلاده بما له من جهد، وكان من الممكن يعمل أحسن من هكا ب1000 مرة. لكن بالمقارنة مع منظومة الإسلام السياسي وعلى الخراب اللي صار والاغتيالات اللي صارت في تونس والمعارضين اللي ماتوا، شكري بالعيد والبراهمي وغيرهم، والعسكر اللي قتلوهم والأمنيين اللي قتلوهم والأموال اللي نهبوها والفلوس اللي هربوها لبرا والشباب اللي هزوه لداعش وسوريا باش يمشي يحارب غاديك ومات وتقتل غادي. كي نشوف الوضعية هذه نقولوا بن علي جنة بالمقارنة مع مجموعة الخونة والمجرمين اللي خربوا البلاد واللي كفروا بالنظام التونسي وكفروا بالاستقلال وكفروا بالعالم وكفروا ب20 مارس وكفروا ببورقيبة وكفروا بكل الناس اللي قدموا الإضافة لتونس. طبعا بن علي كي نقارنوه برؤساء آخرين نجحوا بلدانهم يكون هو أقل منهم، لأنه كان ينجم يعمل كيما عملت البلدان في رواندا وفي المغرب وفي برازيل وفي بعض البلدان الأخرى اللي قفزت بفضل قرارات اقتصادية صحيحة. للأسف لم يتم اتخاذها، وهي القرارات الأساسية اللي هي إلغاء الرخص في تونس وتحرير الاقتصاد وتحرير الدينار والناس كل تخدم وبكل أريحية ومن غير خوف. هذا ما صارش في عهد بن علي 100%. كملوا سكروها بعده هو حركة النهضة والإسلام السياسي، كملوا سكروا جميع المنابع والمنافذ وخربوا البلاد وبركوها ورجعوها 50 سنة التالي. أعلن المحامي منير بن صالحة وفاة موكله الرئيس التونسي الأسبق زين العابدين بن علي في مدينة جدة السعودية بعد صراع مع المرض. بعد 23 سنة من الحكم، بعد كل هذه الرحلة الكبيرة من 50 سنة خاضهم بن علي بين وزارة الدفاع والداخلية والاستخبارات والسفارات والرئاسة والوزارة الأولى والحروب السياسية، في الآخر من دفن بن علي في العربية السعودية؟ من حطوا في مكانه الأخير؟ لا ولده لا عمه لا أخوه، حطوا كريم الغربي، هو من دفنه. كريم الغربي مواطن تونسي عادي، تولد في باب جديد من راس الدرب، معناتها كي حليت عينيا من معقل الزعيم طل على الملاسين الكبرى. كبرت زادة في قصر السعيد من عائلة عادية كيما توانسة الكل، خير من الناس كيما الناس وأقل من الناس. قصر السعيد حومة شعبية فيها كل شيء، مشاكل، تهميش موجود، فقر، كل شيء. مش حاجة أخرى تخليك تعيش بالكدا، ماك تشوف ما فماش حاجة تعطيك يا ربي حتى سامحني تحبك في الحياة، اللي تقوم عليه تصبح عليه. كل مشاكل ما فماش حاجة اللي تخليك أنت تحلم باش تمنع. من البطالة واحد ولا يحب يعمل مشاكل، يحب يتحرك باش يعبي مكتوبه بالفلوس. العباد تحب تخرج، تحب تمشي تفسر العباد وما عندهاش، وناس زواولة. تشوف الحومة يعني كما يقولوا فيها الحشيش فاتنا، يعني على الآخر ما تهمش ولا. وعندنا فيها عندنا الباهي، عندنا عباد باهية خرجت رجال. وقت اللي سكنت في قصر السعيد كانوا كلكو فامي مازالت جديده البلاصه، وبشويه بشويه ولات حومه شعبيه من بعد، خاطر كانوا كلكو فامي بركه في البلاصات، ومن بعد
تعبات ولات حومه شعبيه وجو اخر. هذيك هي حومه شعبيه معناتها مخلطه معناتها، تلقى العادي، تلقى شويه فوق العادي مثلا، تلقى زوالي، والكلنا ديما اصحاب وحباب وحومه وما بعضنا معناتها. ما كنا معناتها قبل ما نحسبوش معناتها هذايا وعنده ما عندوش كذا، الناس كل كيف. تلقى حتى المربوط عامل كان مشكله، اللي بوه استاذ معلم موظف الدوله، وكيكه، واصحابي الكل معناتها حومه كامله، كل واحد خذا اثنين. Jamila Al-Gharbi, أخت Kaderim. Voilà, c'est mon unique frère et je suis sa petite sœur. Barna fi Qsar Saïd, donc في un appartement صغير, donc on partageait tout. C'était un peu le grand frère et en même temps un ami, un confident. Donc Saïd Zeda. Qu'on a ياسر معناتها l'enfance où on se bagarrait et en même temps plus on a grandi, plus on est devenu plus proche. علاقته بوه كان صعيب، هو بوه برشا، وهو ياسر يقدر بوه في الحماية، عمره ما يهز عينه ولا حتى كان عنده حاجة لأمه يحكيها خاطر بوه فماش دار برشا تقرا تاكل أمورك واضحة با بلوس. أما أنا كنت شوية سعيد معاه ويمكن برشا، يفهمني يعرف يعرفني مغشش، يعرفني جاهي، يعرف وقتاش يضحكني، يعرف وقتاش يتغشش عليا كما الصغار الكل. خليك تعارك، هو يطبس راسه سكيت يمشي لامه. كل شيء كريم مدلل، وصل لنهار بوقع بجاه ربي دللني كيما ندلل كريم، وانا ما ندلل حتى حد كيف. كنت نميل اكثر لامي خاطر امي كانت تاخو تحامي علينا، كان بابا ما عجبتوش حاجه ولا ما عملناش حاجه، والحاجه اللي ما عجبتوش بابا في مصلحتنا هي، وديما نقول لك ديما الصعب هذاك جاء في صالحنا نحن باش ما مشيناش في ثنيه غالطه. نتذكر في عيد من الاعياد تلمينا عائله الكل، عندي خالي جاي من برا، خالاتي تلموا في دار مماتي، ونلقى يد مهريس هكا في الكوجينه خطفتها، وانا ما زلت كي تغرمت بالراب وقتها كل شيء، بديت نغني وحدي ويغدرني خالي بالكاميرا. هو يبدا يغني وانا اصور فيه ويد مهريس في يده هكا زعما كوار ميكرو هذاك. خالي عجبو سي كمان سبيكتاكل فريمون، عطانا ان كونسير فريمون دو راب، وهو هكا صغرون وكل، دونك فريمون يسي فير لو شو، ويشوف في روحه ما ثماش، هو بطل العالم في الغناء في الراب. وقتها قلنا بريتو معناتها عنده حاجه هكا اللي تقولش ارتيست من اللي هو صغير، معناتها تقولش عليه كمان دون. عمري 5 سنين 6 سنين 7 سنين مازالت ما عنديش فيزيون شنو نحب نعمل. كان جو حومه شعبيه، كوره كذا، عندنا الملعب التونسي الافريقي زاده خاطر تولدت في باب جديد، فهمت يعني تولدت حالة عناية عند عتوقه. انا وسي محمد ابو كريم كنا اصحاب في باب جديد، نمشيو للقهوه نقعدوا مع بعضنا، فهمت معناها عايشين كالاخوه. سي محمد كان يجيب ولده الصباح ملفوف في يده ويجي يقعد معايا، نقعدوا مع بعضنا وعشنا مع بعضنا معناها سنين. الله كريم الغربي برشا هنا في الحومه عرفوه كبير، فهمني نحن ولاد حومه خدوم نعرفوه مني صغير، فهمني مني يعمل في الهيب هوب من الاولانيين في قصر سعيد، من اللي يعمل في الهيب هوب. عندك هو وعندنا وسام شحام من الحومه الوطنيه، كي تشوفهم تقول مهبله في الشارع، نحن ما نعرفوش هذا راب او بي تي في شو يعمل، فهمني جماعه ما بين الهيب هوب والكوره كور شويه هو في البقلاوي. هذه كانت واضحه هنا، كانوا يكوروا هنا هما صغار هذه حومته، ومن بعد فشلت تقلب مشى للسراولك المحلوله وسبدريتك الفيله، فهمني تقلب جمله تبع الراب وتبع الهيب هوب. قبل ما كانش عندنا بارابول، كان عندنا اونتين 2 وريون، وهذوما ما تعرف والوالدين صعاب في الوقت هذاك ما نتفرجوش في التلفزه برشا، كان في الويكاند وفي اوقات معينه. صاحبنا هذا لاباس بيه عندهم بارابول في الويكاند، ساعات يستدعانا اولاد الحومه بحذاه نقعدوا ونتفرجوا في التلفزه. وقتها كانت الفيفا وكانت الام تي في، كنا كالفيفا تعدي شويه راب وشويه كالبويز باند، وشفنا شيء اخر معناتها مش مستانسين به في تونس وما عانيش منه في تونس. من غاديك بدات الانفلونس، ومن غاديك بدا واحد معناتها سيء، بديت
كبرت شويه في العمر ونشوف في فيزيون اخرى. قالوا لي كان رايد على ريحته ولا يعمل لي شعر ولا شنية، شنو هذا والشابو مقلوبه. مرة نمشي سكتنا. بلاص 21 مغروم وقتها في البدايات وكل شيء، ديما عندي ويلكمان وليزيكوتور نحطهم هنا ونقعد على العتبه. كان عنده عالمه وحده خاص به، صون وموسيقى وكهو. كنت زاده دو طون سون طون في الويكاند ولا حاجه، ولاد الحومه صحابي الكلنا مغرومين بالغناء. كنت انا اكثر واحد مغروم. شريت شين ستيريو نحطه باف في الشباك ونعمل لنا دي جي وقت نعدي الغنيات، والاخر يعيط لي من غاديكا مثلا عندي هاتسو جاري وصاحبي اسمع بربي يحط لك الغنيه كذا. كان ديما عيط لي بس كان غرامه ديما عنده مسجله، من يجي غرامه موسيقى برشا، يجيب يهبط لنا المسجله هذيك ويقول لي باتسو موسيقى ديما مهبلنا كان هكاك وجو. وغرمني شويه نسمع زاد موسيقى في الدار، ساعات نحط موسيقى او خرج لي مسجله من الشباك، وليت بعد نطلع مع الدار يسمعني هذه وموسيقى وتوباك. غرمني انا وليت نسمع في توباك ومش فاهمه برياضه. ديما يحط الموسيقى افون ويبدا لي حتى في قايله في يبدا ما مغروم ماهوش نايبيك جمله تسمع كان دوف دوف. وكانوا الجيران يتقلقوا قعد ساعات نحل الشباك، تبدا الدنيا سخونه صيف، حل الشباك خمسة مازالت قايله، الدنيا سخونه الناس مازالوا راقدين والموسيقى تبدا تشرقع. فما اللي شايخ ماهوش مقايل عامل جو، واللي مقايل خويا يمشي يشكي لامي من بعد. كيما خالتي عندي خالتي حبيبه ديما تجي تشكى لامي، كل ما تجي تشكى لامي تشوفني انا مسكينه تبطل. يحط الشين نطلع له انا نطلع له انا نبدا نصيح انا شكي تحلي امه وتضحك تقول يا هوكا في البيت يحل هو هكا البيب يحشم مني معناها بلطفك الضحكه نتاعو براءه كي يضحكها. نكتبوا شويه هكا من الاول نكتبوا كيما معناتها نقلدوا في المغنيين البرا، وبعد بشوي خاطر اماتور نحن مازلنا كي بدينا صغار مانيش فاهمين، وبعد بدينا نكتبوا في الواقع نتاعنا وكله في الواقع الاجتماعي التونسي. وامه تكتب له هاكا ثم حاجه بتعجبوش يقولها ليه هذه نحي هذه حط هذه. كتبت معاه برشا راب. الراب انا كنت ما نحبوش. توا عندي دي دوسيين عندي انا معمولين من كريم كاتبهم وانا وياه. كانت مشجعتني برشا في العكس بابا، اللي بابا يحب مثلا يزمو يقرا باش يتبع طب يا هندسه يا فهمت مسمار في حيط. خنا ابوه ما نحبوا نجي نجح، نحبوا مقاول، نحبوا مبول بحر نتاعو، نحبوا عنده عماره، نحبوا كوباج يعقد كوب بناي يعمل هكاكا. انا يمكن على خاطر ابوه نخمم هكاكا، ما هو مشى قلم ماخر ربي معاون ربي معاه. بابا كان سعيد برشا، ما يحبش الجو الراب والمودرنيتي دونك نقول له راهو الراب ماهوش ميوزيك ماهوش فن، فك عليك اعمل حاجه اخرى. انا خويا نحب العمل الصوابع والمخ. الغناء هذا عمره ما نبح عمره ولا عمره. حارسين يجوا في العالم هكاك، مش ناس كل يا اخي الناس كل تولي مغنيه في الدنيا هذه. طورنا شوي بدينا التسجيل، لوجنا شكون يسجل لنا الغنايات، قعدنا ندوروا رحنا باستوديو سجلنا الغنايه الاولى. فما بروجرام يتعدى في الراديو جو مو رابيل الار تي سي الوحيده اللي كانت قبل معناتها تعدي شويه هكا غناء من الاترونجي. استنينا فما شكون دخل صحيح عنده معارف وكذا وجاي من عائله معروفه وعداوه فهمت، واحنا ما تعديناش، قعدنا نستناو تتريده بضخامه في الاخر قالوا لنا البرنامج وفاه. روحنا، اما روحنا كلي مورال طايح، مورال في القاعه. احنا شباب في تنبك معناتها الحلم نتاعنا ونشوفوا في الامريكان والفرنسيس وقاعد طايرين، معناتها عندنا حلمه كبيره نحبوا نوصلوا لها، وانت تجي معناتها من الباب الاول الارتسي يقول لك برا روح، ما نحكيلكش حاسيلو والتعب اللي تعبناها قبل باش نسجلوا باش نلقاو استوديو باش عملنا غنايه، واحد خدمه كبيره في الوقت هذاك. دونك من وقتها معناتها ولينا نكتبوا على الاحوام الشعبيه. حسينا رواحنا رفضونا خاطر واحد جاي من قصر الصعيد، الاخر جاي من الميزانطه، الاخر من حي الزهور، الاخر من نريانه، صحابنا ذو من كل جروب. حسينا رواحنا محقورين فهمت. دونك من وقتها قلنا
بدينا نكتبوا على الواقع، نكتبوا على الأحوام الشعبية، نكتبوا شنو صاير وما ننكروش. الوقت هذاك كنا في طنبق الطبقيات. بورتون في البيريود هذيك الغاب اللي با تالمون معناتها سي أكثر حاجة المزود موجود. مي لو غاب سيتي ميم ريجيتي باغ سيتي افون سيتي با ان بيي ديموكراتيك وكل. والراب فيه برشا دي بارول با تالمون معناتها ماهمش اكسبتي لي بارول خاطر لي جون ديما يقول ديجاجي سو كي ريسونت اون او فهمتني. بالرغم من الصعوبات الكل اللي كانت تجينا ونواجهها من لي راديو، من السلطه، من الاستوديو، الوحيده كانت تعدينا اسمها هاني الشاعري. اسمها الشاعري هي كانت رئيس الجامعة التونسية للرقص الفني والرياضي. بالطبيعة هما كانوا مش مقبولين من حتى أورجانيزم، معناتها لا الإذاعة لا التلفزة لا نوادي الشباب، يقول لك شنو هذه راب موش متاعنا ومش مقبول. فبالطبيعة حليت لهم الباب. كل بعد نتيجة البكالوريا ب3 4 أيام اسمها هاني الشاعري تنظم لا نوي دو باك في القبة، وخذت الريسك وقتها وطلعتنا في القبة. واول طلعه متاعنا وقت هذاك مسمين روحنا جروب اراب اتاك، فهمت؟ هو الاسم تو اسمه يضحك. كنا جون نحن، طلعنا طلعه متاعنا الاولانيه نجحت والقبة مليانه، وهذيك اول مره قدام برشا عباد تحس فما شويه خوف، خاطر ما تعرفش شنو باش يتفاعل معاك، والراب جديد في تونس. كريم بالطبيعة كان من المحظوظين، يمكن هو مش هو بركة، راهو برشا شباب برشا اللي كانوا محرومين، كانوا يغنيوا في الحومة متاعهم في قعدتهم مع بعضهم. كان يحلم باش يقف قدام بروجيكتور، يحلم باش يقف قدام كاميرا، قدام جمهور. قلت أنا الحلم هذا أنا نحل الباب ونعطيه لهم. اللي عشته الكل في تونس بالباهي بالخايب، عندي أنا كله باهي. علاش؟ خاطر تعلمت منه برشا. بالباهي بالخايب هذا الكل هو اللي ساهم في صنع شخصيتي والتكوين الحلم متاعي. في الوقت هذاك فهمت وأنه الحلم متاعي ما تنجمش تحقق في تونس. هذاك علاش قررت نمشي لبرا. عام 1996 قصيت على قراية وديريكسيون أوروبا. قررت باش نهبط لفرنسا، هبطت لمارسيليا ديريكت، خاطر كان الراب اللي يوصلنا نحن في تونس أكثر من مارسيليا. الجروب أيام مثلا، فونكي فاميلي، تروازيام، فافلاغاج، جروبات اللي توصل لنا من مارسيليا أكثر من اللي هي في باريس واحد وكل شيء. هبطت غاديك المارسيليا، فلوسي وفات في نهاريس، يعني ما نفوقيش فلوس. قعدت ندور معناتها خديت اللوتيل نهارين، بعد سي ما عادش عندي وين باش نبات. مشيت ندور ونلوج على جروب ايام، وين نلقى جروب ايام وين نلقى جروب ايام. تحت على دي جي خدم. ماك تعرف مارسيليا كلها عرب وجو واحد والعباد دراو في مارسيليا تعاون. لقيت الدي جي هذا، مشيت له حكيت له الحكايه وعطيته السيديات، عطيته سمع ولا يقال لي باهي سي بيان، تنجم تتحسن تعمل خير. بدا يعطيني في افكار، نجموا نعملوا ميكس بين العربي والفرنساوي، نجموا نعملوا حاجات راي، باسكو زاد الراي ماشي برشا في مارسيليا وكل. ما حبيتش نقول له اموري راي تعبه ولا ما عنديش من بعد وين باش نسكن وحتى عمري ما يعرفوش، فهمت؟ كلمني من بعد قال لي او الادريس هذايا راهو هذايا سناك بار، هو ريستورون نتاع كمال سلطان اللي يغني في جروب ايا. مشيت للريستورون نتاع فريمان، نسلت السلام عليكم كذا، راهو نحب نقابل فريمان، راني رابر تونسي نحب نقابل فريمان. قالوا لي راهو ماهوش هنا، يجي كان من بعد في سبتمبر، اخر سبتمبر يروح من الجزائر، راهو في فاكونس في بلاد. وقتك اللي مخيبها، فهمت؟ متحمس انا وكذا، واحد مازلت مانيش فاهمها في بالي، وانه باش تمشي وكذا باش اسمعوا الماكيت، اي اون سيني ان كونترا مع الميزون ديسك وتمشي الامور والفلوس والحفلات. لا لا لا، غالطه الايماج اللي كانت عندي، غالطه برشا. درت طلعت لاكار سان شار، ما عنديش فلوس، هي هزيت حوايجي ساك واحده من الاوتيل، هبطت بحث نلقى جماعه لوطه واحد كل شيء يباتوا في الشارع. قالوا لي تنجم تبات بحذانا هنا، فهمت؟ مشى واحد مسكين
من المارتينيك يظهر لي هكا، جاب لي كرتونه كبيره تاع فريجيدير، حطها لي في غادي، قال لي هذه بلاستيك. عديت غاديك جمعتي، اما في جمعتين هذيك بيت غادي، والصباح نقوم ندور نلوج على خدمه نلقى شي حاجه. هاي سيدي دبرت خدمه صغيره في المرشي، صافا بديت وما مصروف كذا واحد، نسكن اموري بريقله، دبرت سكنه بشوي بشوي معناتها كيما واحد اي تونسي عادي مشى لاوروبا، دبر خدمه دبر سكنه وبدا يخدم على روحه ومستوره والحمد لله. شهير ونص ونمشي نرجع لك البلاصه سناك بار، ناقص فريمان لابس لونيت رايبان واقف في الباب وسوريه وسروال دنجري وحاط يديه هكا. قلت له راهو انا بعثني دي جي الفلاني. قال لي نعرفوه بالكدا يخدم معنا برشا حفلات وكذا. سامبل ياسر الراجل معناتها قعدت بيت تعرف ستار واحد، كنت نستنى في حاجه باش يتكبر ولا واحد وخايف منه، نحكي معاه خايف معناتها ما نعرفش شنو هي الرياكسيون باش ترجع لي. فرح ولا يضحك معايا، هيا زوز، قال لي ادخل جاب لي واحده بالفريت، قال لي هيا كول. قعدت بحذايا كليت، حكيت له قلت له كذا، قال لي راهي ماهيش سهله كيكا راه. قال لي صحيح نحن جروب ايام وكذا، مي راهو هنا الكونكورونس كبيره. قال لي بشويه راك مازلت صغير. دونك وضح لي الرؤيه، وضح لي ليماج اللي كانت غالطه انا عندي، وفهمت الدنيا، فهمتها معناتها في فرنسا توا يلزم خدمه قاره ونعمل دار ومستقبل باش نضمن ساعه روحي حياتي الاجتماعيه، ومن بعد نتفرغ للموسيقى. خليت انا عائلتي في تونس. اختي كانت كل يوم معايا تمشي نقراو فرد ليسي، تمشي معايا ترجع معايا، حتى كان نبدا انا مع اصحابي، تبدا ديما مع البنات ورايا تتبع فيا ولا من قدام، معناتها عيني عليها تصير لها مشكله حاجه ديما. فهمت انا من اللي صغير نحمي عائلتي ونحمي سورتو اختي. وقت اللي مشينا من تونس، وقت اللي فريمون اون في لو تور وتلفت وقلت يا حومتي صحابي لونفونس ريحه البلاد، اسكو باش نرجعوا ولا ما نرجعوش، اسكو دونك سيتي فريمون لافونتور. جات امي واختي مشينا لباريس. Un air d'accordéon comme autrefois, un bouquet de roses dans tes bras. من الاول ما لقينا ساعه دار كان بالروح، نعطيك بالاخر شومبر صغيره نسكنوا فيها معناتها. صدقني حكه معناتها نسكنوا فيها. ما عندكش الشوا في الوقت هذاك. مشيت خدمت في لي شونتيي، خدمت مع المساروه، خدمت مع التوانسه، نهار يخلصوني ونهار لا، وما عنديش وراق. فما ريسك حتى كان ما يخلصكش ما عندك ما تعمله في الاخر. تنجم تشكي لحد. اما فما عباد تحلك في الجنه هذيا باش يخلصك كذا تخدم راس الشهر ما فماش. ما يعطيك شيء. تولي تلوج على خدمه اخرى. اما راهو برشا صعوبات، ماهيش سهله حتى طرف. صدقني برشا صعوبات. انا خدمت في مونبارناس لوطه تحت الواحد، نخدموا بالليل خاطر ما نجموش نخدموا بالنهار، وقت يقفوا الترينوات نحن ندخلوا نكسروا الحيوط. انت كي تخدم شهر كامل بالليل تكسر الحيوط وفي الاخر ما تخلصش. ما نجمش نوصف لك الاحساس. انت عندك امك واختك في رقبتك وعندك كري. سي با فاسيل معناتها لوروب سي با دو شوكولا. تخدم تلقى، ما تخدمش ما تلقاش. وهو بيدو دي كو ليتي في فرنسا معناتها لا كومونسي ا ترافايي. اما راهو حتى حد ما عاونهم، راهو هما هو وامه هما اللي وصلوا معناتها وحدهم. ومن الاول حلمته باش يخرج من الاول، من صغير هو ديجا خرج صغير، ما بين 16 و 18 سنه كريم راهو خرج. فما واحد في العمر هذاك يقاسي ويشوف الويل في فرنسا باش نجح. بعد العام هذاك مشيت في دومين اخر اللي هو السيكوريتي. علاش مشيت في السيكوريتي؟ اول حاجه نحبها معناتها خدمه نحبها. ثانيا السيكوريتي وعلاش مشيت فيها؟ على خاطر معظم الخدمه بالليل، دونك تعطيني انا نهار كامل باش نقوم في عقلي ونخدم الموسيقى. عندنا استوديو اسمه استوديو اغورا في الحومه في بورت دو لا شابيل. هذا استوديو عملته البلديه بلاش. ولاد الحومه يعدي اللي ما يقراش ولا ما عندوش وقت ولا حتى بعد القرايه يمشي غاديكا باش يعمل الموسيقى. دونك بدات تتطور وبدات علاقه بتاع ولاد حومه ونتلموا اللوطه
وين المترو نتلموا الناس الكل غاديك تلقانا جزيريه توانسه وديز افريكان مخلطين. هذيا كي وصل لفرنسا عاد ويخدم وبعث لنا فرحنا اللي هو معناتها بدا يندمج في الحياه نتاعهم غاديك وبداو يرجلوا في امورهم وبداو بشويه بشويه. عاد بعث لنا التصويره هذيا هو واصحابه اللي عرفهم في فرنسا. Je m'appelle Ahmed Fissi, je suis un ami à Karim depuis longue date. Je suis né à Sandy, on s'est connus à Sandy. Un jour, Karim il était dans le rap, il voulait chanter avec Tunisiano, le chanteur du groupe Sniper. Et voilà, il a dit tu peux me présenter, je me rappelle, je lui ai dit je te le présente, pas de problème. Et un jour Tunisiano il est venu dans le pub et je dis il est là. Ahmed dit ouais vas-y présente-moi-le. Je lui dis voilà Bachir, voilà Karim, Kaderim, il vient du bled, il est dans le rap, il aime ce que tu fais, si on peut lui donner un coup de main pour que ça marche comme tout le monde. Wood bled يعاون wood bled. قال لي بديش تحب نسجل؟ قلت له والله استديو حومه كما استنى فيك على ذمتك. وفي الحومه في الاستوديو قلت لهم راه تونيزيان مش يعمل معي حد ما مني راه. وفي باريس يجي تونيزيان جاء واحد هبطوا بالكهرباء هبطنا الاستوديو انا مسجل صوتي صحيح 2 كوبلي مسجلهم انا. الغنية اسمها غاب دو بلاد. جاء تونيزيانو شد كلمة غاب دو بلاد قال لي اسمع انت مش قلت باش نعملوا فرونسي مخلط بالعربي؟ اي قال لي ما تجيش غاب دو بلاد رزينة برشا باش نسميوها غاب تاع البلاد. دخل وبدا يسمع ويكتب قالوا سي بون ماشي صدقني 5 مينوت وفات الغنية 1 2 3 وبدا فلا دو راب تاع البلاد اونتر نو اون سيد لي جالو ديز تي ديت توا تي شو اي سون ريد. هذه بداية الرفران جابها بالضبط. اللانجي نتاع السون يغزر له عامل هكا باهي مش مستانس باللي ستار بحذاه داخل غزر لي لانجينير دو سون قال لي ذا راهو ايت في بالك ولا سافا اتر ان ايت. قلت له كمل عمل لي الميكساج الساعه. خرج تونيزيان وسافا عجبك قال لي شنو عجبني هذا المطلوب هكا هاو. الغنية حضرت جمعة كاملة بيسكو نخدم في الليل في النهار نقوم بكري وندور على لي راديو. مشيت سكايروك من الاول ما سمعني حد. مشيت الادو افي ما سمعني حد. مشيت البر افي بداو يعديو في الغنية في الليل. الجمعة الأولى الجمعة الثانية يجيو في الاس ام اس ولا الراديو بربي يحطونا كالغب تاع البلاد. عديونا تونيزيان وكادوري بدا اسمي يدور لي اس ام اس والناس ولا تطلب في الغنية. دخلت الغنية بلاي ليست جميعتين بالضبط. نهار مقيل بدات الدنيا تسخن يظل لي المواد ماء هكاك تليفوني يصون الو السلام عليكم شكون معايا؟ قال لي معاك زفيفا جول من يو ال ام ديفيزيون نتاع يونيفرسال ميوزيك فرانس. قال لي الغنية نتاعك اخترناها هي سينجل نتاع الكومبيلاسيون اللي باش تخرج مع يو ال ام سي في السنة. دونك وقتاش تحب تجي تهز الكونترا نتاعك وتشوفه وتصحح على خاطر الغنية راهي باش تخرج تو غدوة خويا مع 10 نقدم. خرجت من المترو وسط باريس البلاصة قريبة الجردان نتاع لوكسمبور. خرجت من المترو سألت على المبنى نتاع يونيفرسال دخلت طلعت سألت السلام عليكم نحب راهو السيد زفيفا جول كلمني على بوب راي راهو انا كادوري ما انت ايش الناس كل تعرفني داخل. طلعوني دوزيام ايتاج ديفيزيون يو ال ام ديفيزيون يونيفرسال. دخلت قال لي في بالك راهو الغنية نتاعك باش نستعملوها كسينجل. قلت له تري بيان. بديت نفهم عاد انا شنو معناتها البيزنس هذا البيزنس لو بيزنس دو لا ميوزيك. بديت نفهم له بالكدا. قلت له وين باش تلعب معناتها البروموسيون وين ماشيه؟ قال لي ليه بروموسيون تعرف عاد انت يونيفرسال ميوزيك احنا عندنا كل شيء ام 6 نتاعنا. دونك بروموسيون قال لي ام 6 سكاي روك ادو جينيراسيون شيخه. قال لي هاو الكونترا نتاعك ما عندك افوكا؟ قلت له لا ما عنديش افوكا. شديت كونترا ستيلو صححت قلت له هاو كونترا وقتاش تبداو؟
قال لي غدوه تبدا البروموسيون سي في الراديو ومن بعد نمشيو للتلفزه. من وقتها حياتي تبدلت. وقت اللي هو صحح مع يونيفرسال pour moi وقتها سي سيتي devenu le rêve qui se concrétise. ليل نهار خويا نحن في الحومه نشوفوا كاميراوات وعالم واحد فهمني. شفما راهو كريم يعني في كليب شنو هو؟ كليب تاع فهمني ضربت الحومه قصر سعيد خويا عالم الكل يتفرج في قصر سعيد. تاع البلاد entre nous on cède les jaloux qui se dédaitent vois que les choses sont raides on n'oublie pas les à-coups on veut des sous on a tout le walou et s'il y a pas le choix on prend tout. Rap tard le bled je représente pour ça le Saïd 2 c'est là que j'ai grandi j'ai commencé ma vie la misère ne s'y cache que pour les jours de la haie 2 fois par an on peut parler de survie. هبط الكليب راب تاع البلاد في التلفزيون يدور M6 ميوزيك تراس تي في وبرشا قنوات اخرين وقعد يلعب في الراديو هكا. اونتر تون خدمت انا ومكوبي اللي بي مونتانا اكيتو نتاع السنايبر تزيري رياض وبديت نونشيني في لي بروجي مع لي ميزون ديسك معناتها لي ماجور ولي انديبوندون. بدات العروض نتاع الحفلات واللي يشوف اللي بوات دو نوي. دونك في الوقت هذاك من الميزون ديسك كلموني شكون قالوا لي راهو فما بروموتور نتاع تورني باش يعرفوك عليه. بدات الدوموند معناتها واحده بدات تكثر الدوموند وكل شيء وانا ما عنديش ماناجر وقتها. دونك تعرفت على فاروق وقتها راح بروجي على يونيفرسال باش يكون فيها السينجل انا وويلي دنزي وأونفوغ. ونقول له انا شكون أونفوغ معناتها أونفوغ اللي تحكي عليهم الامريكان. يقول لي الامريكان مانيش مصدق مع نحن في فرنسا واحد باش نتعداو النيفو اخر. صار الديو سجلوا أونفوغ صوتهم في امريكا بعثوا لي سيسيون للاستوديو جا ويلي دنزي خدمنا لي تكست مع بعضنا سجلنا مع بعضنا. ووقتها اخترت الوجهه وانه الكليب يتصور في الامارات. صار ديو بين انا ورضا الطلياني. وقتها يجي عرض من عند ميلودي في مصر. ميلودي كانت وقتها ضاربه في العالم العربي وانا مركز على العالم العربي. هبطنا وقتها لمصر قابلنا اللي ديريكتور قعدنا سمعوا الاغنيه تفرجوا كليب شاخوا فهمت حاجه تعمل كيف عربي على امريكان ستيل جديد. صح الكونترا مع ميلودي. وقتها الكليب هبط يمكن 12 15 مره في النهار يتلعب كل ساعه يتلعب الكليب. ريم عربي نحب طفل عربي تفهم وتحكي وتكتب بالعربي. راني نعرف الحب اوريجينال نحب طفله في تونس لا كابيتال. دبي باريس لبنان سي لا فيستا تونس الجي. ما زلت ما عملتش فلوس برشا فلوس كيما الفنانين الاخرين الكبار واحد ولكن بديت نعمل في الفلوس من الموسيقى من الحفلات من التلفز. فهمت وانه الراب عالم كبير ماهوش جيست تغني خرج سي دي واعمل حفلات وكهو. لا الراب فهمت وانه عالم كبير وتنجم ندخل فلوس من شيرات اخرين واكثر فلوس من اللي انت تغني وتعمل حفلات. ليكزامبل نتاع دكتور دري خاطر في الراب فما البراندينغ فما سبونسورينغ وفما البرودكسيون واهم حاجه هي البرودكسيون اكثر حاجه دخل فلوس. وقعدت نميل اكثر للبرودكسيون. في الوقت هذاك مغروم برشا بالامريكان كيما دكتور دري مثلا. دكتور دري كان البرودكتور في وقت معين تاع 50 سنت وذا جيم وامينيم مخرجين البوم مع بعضهم. دونك عندي شوا ما بين الزوز. مشيت لذا جيم تجربتي الاولى مع ذا جيم. ومن وقتها بديت ندخل في البزنس نتاع البرودكسيون والانتاج وهم نتاع الغناء. ونحكي لك في الحكايه هذيا وبيزار على خاطر اليوم انا جو برودوي ذا جيم وما زلنا كي عملنا غنايه جديده معاه سنوب دوغ فرنش مونتانا فات جو ودوتر برودكسيون اخرين. What up though, it's your boy Big Snoop D-O-double-G.
praying for world peace worldwide, love and unity throughout the world, all in one. K2, let's go. We gon' come together, we gon' do it better. The hate don't last, love live forever. For peace in the world, I ain't talking matter. Like these diamonds on What up, though? Big Snoop Dogg coming at you live and direct. Working on this K2 project, world peace around the whole globe. One thing that was appealing about this project is that, you know, he really stands on it. He really means it, and he's got all of the right people on the project that represent a global approach, and we all stand by peace. So to put peace in the world right now with all of this negative energy and all of the wars that's going on means a lot for me to be a part of this record and to try to put some peace into the world. So that's what this song is about. That's what this movement is about. You see brothers working together, trying to make a, you know, a better place for the world, for the kids, for the people that's going through war. So this song should touch people and people should feel it the way we felt it. K2, World Peace, Big Snoop Dogg, you already know what it is, Fat Joe, French Montana, Gang, we in there. تعرفت على برشا ناس غاديك ومنهم جماعة سنوب دوغ بيسكو جيم وسنوب دوغ صحاب برشا وخدموا مع بعضهم دونك اقترحت عليه ديو وما كانش من العكسين قبل وكانت حاجة كبيرة بالنسبة لي أنا وخطوة كبيرة في الكارير بتاعي الوقت هذاك. نهار اللي سجلنا الغنية وصورنا الكليب حدث كبير بالنسبة في حياتي أنا. تحكي على الأسطورة سنوب دوغ. Nous, Snoop, pour nous, c'est l'un des plus grands artistes de l'histoire du hip-hop. C'est une légende. On ne parle pas du petit joueur d'accordéon ou je ne sais quoi, ou du petit guitariste du coin. On parle de Snoop, frère. C'est pas une blague. C'est un Tunisien. Il est là, il arrive, bim, Snoop. نمبر 1 من بلاد العرب لبلاد الروم شيخ ونعمل جو وما عنديش مع المزموم Je vois Snoop avec Kaderim, je dis quoi? Je dis mais non. Et là, je commence à rigoler tout seul et je commence à être hyper content parce qu'en fait, moi, quand je connais Kaderim, bah frère, il s'est battu. Hein. Il a commencé d'en bas. Ça veut dire que personne ne pouvait s'imaginer qu'un jour, on allait voir Kaderim avec Snoop, avec The Game, avec DJ Khaled, avec Ronaldinho. Tu vois ce que je veux dire? C'est-à-dire que les gens ne peuvent même pas s'imaginer ce qui s'était passé avant. Il s'est battu. وكهو بعد معناتها ركزت في البرودكسيون وحضرنا برشا دي بروجي الوقت هذاك باش يتعملوا وصاروا مع سنوب وبرشا امريكان اخرين. عملنا بروجي مع تي بين اوتونكو برودكتور فرنش مونتانا ومولي مول وبروجيات اخرين كبار فيهم سنوب وفيهم امريكان اخرين. وجاء بروجي نتاع الكوب دي موند انا ورونالدينو. ولا لا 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 غنية برشا نحبها خاطر على تونس على بلادي وشجعنا بها الفرق يعني العربية الكل في الكوب دي موند. جينا كلنا هازين الراية ولا لا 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 تونسي وين ندور اضربوا معايا ولا لا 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 سور كارتاج تيري فوق سمايا ولا لا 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 فرحة عرب مشينا طب النفايا ولا لا لا لا. الميوزيك متاع كريم ما وقفتش، كان في بيته في الابارتمون تاعنا في الدروج في البلاص في الحومه. الموسيقى نتاعو خرجت من لي ميغ نتاع قصر سعيد ونتاع بيتنا وكل شيء. اما شنو هو نجح صح عليه، نجح وربي يجيبه في السوق ويحب ويشد صحيح. وماذا بيه كل انسان كي يحب يعمل حاجه يعملها وكو. أنا نعتبر كريم قص نجاح. كريم راهو مسفر وصل ككل إنسان ينجم يوصل. بداها من حتى شيء، من مدام يفضلك يا مدام اعطينا فرصه، راهو انت نوتخ ديرني ريكور، راهو كان ما نطلعوش معاك حياتنا وفات. تصور انا كان قلت لا، وينهم راهم الاولاد هذوما؟ راهم يمكن ضاعوا دون لا ناتور، يمكن مشاو لثنيه خايبه، يمكن دونك تحللهم باب الجنه فينالمون. من وسط بسيط جدا حب يوصل، دق البيبان، فما برشا بيبان تسكرت، لكن الفرصه كي جاتو الى بري سيت اوبورتونيتي وشد صحيح وصل.
انا جيت قبل في دبي من 2008 2007 جيت صورت اول كليبات، ومن بعد رجعت لاوروبا، ومن بعد امريكا، ومن بعد دبي. هاك تشوف عام ونص تبعوا فيا، هذيك الروتين، خدمه، سبور، والعائله. هذه اهم حاجه، ثلاثه مهمين في الحياه. هاك تشوفوا معناتها خدمه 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 خدمه. العباد ما تشوفش هذا كل، ما تشوفش القومان بكري، تمشي البيرو تقابل العباد. قبل الوقت اللي بديت الكريبتو الناس تقول لي فاش تعمل معناتها الكريبتو، بلوك تشين، توسعنا تو فما ال NFT، فما الميتافيرس، وكله مربوط ببعضه. ما الاكثر حاجه هي الكريبتو اللي نحبها انا، العمله الرقميه. 2012 فيكو قبل كنت مع يونيفرسال وكل شيء، دونك تعرفت على برشا ناس كانوا يخدموا مع لي ميزون ديسك في الاي تي. شنو يعملوا؟ دونك مثلا لي ميزون ديسك يحطوهم جوست في باش يعملوا لي سيت ويب للفنانين، يتلهوا بالفيسبوك وقت يبدا، بالسوشيال ميديا. وقعدنا حتى ما عادش انا مساحه مع يونيفرسال، قعدنا اصحاب وقعد الكونتاكت ويخدموا فريلانس وواحد وكل شيء. دونك فما واحد لهي لي بالسيت ويب الوقت هذاك، معاه شله نتاع اولاد وكل شيء، ياكل نسميهم نحن نتاع التكنولوجيا جيك نعيطوا لهم في فرنسا. دونك ديما هاويه نسمع كريبتو من 2012 بداوا يحكيوا على الكريبتو، البيتكوين، البي تي سي، واحد حاسيل. قعدت نتبع معاهم ونشوفهم، ديما نتقابل معاهم، فهمت بيسكو هي اللي بالسيت ويب وحاجات اخرين. 2013 في اول 2013 خويا البيتكوين $13، فتره صغيره طلع ل 18 و 19. اي قلت شريت. سالم خماس رجل اعمال، اتفاجئ ان كريم داخل في مجال البيتكوين والكريبتو كرنسي، فكان دائما بعد هو يحثني ان ندخل في مجال الكريبتو كرنسي، طبعا من باب الخبره، لان انا كنت شغال في مجال البنوك اكثر عن 10 سنوات، فكانت عندي خبره في المجال اللي هو الفند مانجمنت، في الاي بي اوز والشيرز وغيره، يعني في الستوك ماركت. فكنت انصحه اقول له كريم لا تدخل في المجال هذا، لانه شويه مجال فيه مخاطره كثير. وطبعا المنصات اللي موجوده اليوم بعدها الحكومه ما اعتمدتها، فما في سلطه وجهه معينه ان تحميك من الخسائر هذه اللي صايره. واحنا طبعا شايفين شركات كثيره خسرت في الكريبتو كرنسي وفي البيتكوين، لانه كان الكفاح من بين المؤسسين للكريبتو كرنسي والحكومه. والشريان وقتها راهو ماهوش كيما توا سهله، في البلدان العالم المتقدمه معناتها ولات ريجوليتد الحكايه، معناتها ولات قانونيه، كيما في الامارات، كيما في فنزويلا، كيف في امريكا. في امريكا يزو ابروفي لو تي اف، معناتها حاجه كبيره، معناتها دخلوا بيتكوين في البورصه. ما عادش نحكيو سي امور قانون سي فيني، ما عادش نحكيو في القانون تاع البيتكوين. حطيت هاك المونطون هذاك 2013 اخر العام البيتكوين فوق ال1000، كان صدقني ربي 1100 1115 18 حاجه هكا. دونك عملت بينيفيس، صافك الوقت هذاك ما تنجمش تبيعه فاسيل. وها باش نقول لك كيفاش شريت انا، خاطر وقتها ما فماش المنصر. كي قعدت نسهل انا قبل ما نشري مع صحابي، قال لك لا يلزمك تلقى شكون باش يبيع لك. شنو معناتها بير تو بير، احنا نسميوها بي تو بي. هو الميثود هذه موجوده راهو اليوم وعلى لي زيكتشينج. راهو مثلا تدخل اليوم اي منصه تنجم تشري من الميرشون ديريكت كريبتو، والا تنجم تشري كريبتو بسوم باهي زاد من عند شخص معين، اما يبدا الكونت بتاعه فيريفي على الاكتشينج. من قبل ما فماش لي زيكتشينج هذوما، فهمت؟ دونك لازمك تلقى شكون باش يبيع لك، تعطيه فلوس تخلصوا في البنك، تخلصوا كاش اللي هو معناتها ما همش دي مونطون صغار معناتها، فهمت؟ ويجي هو بالوقت يصب لك في الواليت نتاعك هكا هو. معناتها حتى كي باش يطلع البيتكوين الوقت هذاك وانك انت باش تبيع باش تعمل ربح، صعيب باش تلقى له شكون تبيع له، فهمت؟ دونك صافي وقت اللي انت باش تبيعه وما تلقاش باش تخليه عندك يقعد. 2015 يعاود يتيح، صدقني ربي ابوبري 200 205 $210. نعاود نشري نزيد نحط مونطون، فهمت؟ الامور ماشيه في الموزيكا ومنا وبرودكسيون وكذا، ودي مونطون صغار تحطوا وقتها، معناتها مش باش تشري بدي مونطون، دي مونطون صغار تحط. وتجي البول ماركت 2017 كعبة البيتكوين توصل 17800 واش، وطلعت حتى ل 18 و 19. دونك هنا ديجا فما لي زيكتشينج بداو يتعاملوا وبدات تتطور الدنيا والناس ولات تبيع وتشري بالبيتكوين. ووقتها معناتها لينا جو كبير، ما فماش حاجه معناتها تدخلك فلوس كيما هكا من الاخر. معناتها في الكورونا
نشوفوا في البريم تاع البيتكوين قاعد يهبط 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 يهبط. كورونا الدنيا كل مسكرة والعالم تسكر. تشوف انت البلاد كل مسكرة ما عادش نخرجوا وعباد موتة وكذا، ما تفهميش شو باش نبيع انا بالخسارة والفلوس شو نعمل بعد؟ تي من الاخر معناتها قلتها معناتها تي كان متنا انا متنا الناس الكل، وكان حينا كانت عندي في الاكتشينج ابار البيتكوين اللي شاريه وانفستيت فيه برشا قبل، حكاية 900,000 دولار في الاكتشينج محطوطين من ربح، مخرجهم ربح معناتها كيو اس دي فلوس. والبيتكوين وقتها في أزمة الكورونا 3800 3900 قاعد يحوس هكاك، من الناس كل خايفة لا يتيح جملة يعمل كراش. ناخذ الفلوس هذيك هوب نشري بها كل بيتكوين. بعد الكورونا بكلكو تو يعمل هكا ويبدا يطلع 6000 7000 8000 يعمل هكا بيتكوين يرجع لل 19 فرد ضربه 19 29. هنا نحكيو فورتون فهمت، ابار الفورتون اللي عملناها في 2017 خاطر 2017 وقتها جا البول ماركت من 29 يطلع ل 69000 بريسك ضرب في 70,000 دولار. وقتها ما جو واخر معناتها ما تحكي على فلوس فهمت. اكثر مجال تنجم تعمل فيه فلوس بسرعه هو الكريبتو. صحيح ريسك معاك في الحكايه ذي، واذا ما تاخذش ريسك في حياتك راك ما تقدمش، وديما نقولها لاصحابي الكل. وزدت انفستيت في عملات رقميه اخرى كيما سولانا والايثيريوم. الايثيريوم الاي سي يو نتاعو بدات في 2014 كان صدقني ربي 0.31. بون ما شريتش انا في الاي سي يو، شريت جوست بعد الاي سي يو، طلع شويه شريت بعد الاي سي يو 2021 بالضبط. الايثيريوم 4000 واش اللي خذاه في الاي سي يو 1000 دولار في ال 4000 واش 4 ملايين دولار، نحكيو على 1000 دولار هكا هو. اللامبورغيني الاولى، اللامبورغيني الثانيه. Okay, Mr. Karim? Thank you very much. وأول ما ربي عطاه خيره خذيت دويرة لبابا وأمي وهزيت أمي للعمر، وهذا عندي أنا بالدنيا. أمي هي كل شيء من الصغرى. أمي 9 شهور هزتني في كرشها، كبرتني، كانت مساندتني 100% في حياتي المهنية، مشاريعي، في أحلامي وأنا صغير. ساندتني ديما في ظهري، تشجع فيا، وصلت تكتب لي وتصلح لي انا في الراب قبل كي كنت صغير. قد ما نعمل لامي وبابا ما نجمش نرجع حتى 1% من اللي عملوه معايا. انا كبرت في حومه شعبيه بين ولاد حومتي عائلتي. كبرت بالعقليه وانه التونسي للتونسي رحم والجار للجار رحم. مثلا النهار يبدا بالحد والعطار مسكر في حومتنا، الجيران ينقصهم ملح ولا زيت ولا حاجه يدقوا على الباب يدخلوا داروا فهمت. كانت الكونفيونس هكا والناس متقربه لبعضها، يصير فرح نفرحوا الناس الكل، يحزن شكون نحزنوا معاه ونعاونوه ونقفوا معاه. هذيك هي العقليه كبرت بها. دونك بالنسبه لي انا اليوم المساعدات الانسانيه حاجه عاديه، حاجه في داخلي كبرت بها، ما نجمش طبيعتي هذيك. ويمكن اي واحد من ولاد حومتي ربي ناب عليه ولا حتى عنده
فرنك يعاون بفرنك، عنده مليون يعاون بمليون. ووقت اللي كبرت وربي عطاه خيره بديت نعاون في الانترناسيونال. عاونا في كينيا صغار اللي يعانيوا من سوء التغذية، عاونا في البرازيل ريو دي جانيرو، مشينا للفافيلا، مشينا زرنا المخيم متاع كردستان، كانت وقت العباد هاربة من العراق على الحرب، تشوف مساكن الصغار، حاجة توجع برشا. منو بينكيع ناشطة في المجتمع المدني. عرفت كاينين في اون اكسيون هومانيتير. اول اكسيون صارت وقتها مشينا في اسويس قمرت، مشينا للصغيرات غاديكا. ثاني اكسيون صارت في الزهروني، وقتها هو احتفل بعيد ميلاده مع الصغيرات وكانوا ياسر فرحانين. كيف زاد مشينا دار مسنين، مشينا طلينا على النساء الكبار والرجال الكبار اللي هما بالرسمي في حاجه لينا احنا. شيء يوجع القلب، كبارنا هذوك هما اللي ربيونا وكبرونا وخدموا في الدوله ووقفوا لنا ونحن صغار. عيب اليوم الكبار يبدا يخلط سن التقاعد، المفروض يبدا فرحان وانه باش يرتاح، باش يمد ساقيه، باش يلعب مع صغار ولاده. احنا في تونس العكس، يوصل سن التقاعد يبدا يلوش في خدمه اخرى خاطر الجرايه نتاعو مش باش تكفيه. هذه كان خذاه. مساكن ماك تعرفوا دار مسنين ما يخرجوش، نجم نقولوا محصورين. هذاك علاش احنا قررنا انه باش نخرجوهم للبحر، مشيو غاديك عملوا مشوى، عاموا في البحر. ومحليك الاحساس وقت اللي ترى المراه الكبيره والراجل الكبير يتقوش عليهم اول مره يشوفوا البحر، عرفتك اللي حاجه تفرح وميمتون حاجه تبكي. قعدنا نعاونوا في الجمعيات الخيريه والمناسبات كيما رمضان، كيما العيد، كيما دخول تاع المكتب. ولكن حبيت نمشي شويه على التيران ونشوف معناتها على ارض الواقع شنو الواحد كل شيء. انا من الاول جاتني الفكره واني باش نبني مدارس، باش نبدا نبني في المدارس. كي درت على التيران برك الله عندنا برشا مدارس، ولكن المدارس اللي عندنا ما فيهمش اونتروتيان، خايخين، لازمهم ترميم. دونك قبل الواحد باش يبدا يبني في المدارس يرمم الساعه اللي عنده. دونك مشينا في ترميم المدارس وتجهيز المستشفيات. أنا سعاد عيادي، ناشطة في المجتمع المدني من 2019. خممت باش نلتحق بالأعمال الخيرية متاع كادوريم وقت اللي جاني نداء استغاثة من الشمال الغربي، بالتحديد عند راهم. كانت فما مدرسة، الحقيقة كان الوضع كارثي، كان الوضع خطير حتى على الصغيرات. ضوء البرا ينجم يضرب ضوء أي صغير، كانت السقف زاد باش يتيح عليهم. وقتها شتاء مطرة أخرى قالوا لي راهو نجم السقف يتيح. معناتها حاجات يصدموك ساعات. وقمنا بالترميم والله العظيم. نهار الزياره جايب معي المقاول مدخله معي انا داخل شهر ولا هي شهر وجمعه، بني لهم التواليت وجد لهم في المدرسه وعودناها من داخل، وفرحه الناس ما عندك حتى فكر. شفت الفرحه في عيون الصغيرات، فرحه كبيره، تحسوا كانها الحياه عودت رجعت. جات ازمه الكورونا، دونك وقتها بدينا بتجهيز المستشفيات، ماكينات، فروشات ومعدات، وزيد لي ماسك وكل لي برودوي وكل شيء. عملنا هبطه القصري وهزينا المعدات معنا، ودخلت مع المدير وكذا يا ولدي وينو فروشات؟ قلت له فما شيء. المرضى على القاعه قاعد فارشين لهم على القاعه راقدين، غير معقول. هكا هاو ناس كل جندت. ووقتها بدينا في الحمله نتاع الاكسجين، ولايات تونس الكل درناها، ما فماش بلاصه ما هزيناش اكسجين. اول لي كونسنتراتور دخلونا هنا في ترهيبات كانوا مع عند كريم الغربي، وكريم الغربي وعدنا بتجهيزات وفى بوعده، جاب لنا زاد جهاز اوتومات بيشومي اللي عاوننا برشا، قرب التحاليل. فما برشا تحاليل كنا ما نعملهمش في حافوز، وفر اسره، وفر دي كونسنتراتور. ومن بعد حتى في الكوفيد 3 زادنا دي كونسنتراتور، وفر دي سكوب. الحاجات اللي جابهم كريم الغربي فريمون يمسوا وعاونوا برشا في انقاذ برشا ارواح. عانينا ياسر في بير علي بخليفه من نقص الاكسجين والمعدات الطبيه، وكالعاده حاولنا اللي ماكسيموم نمشوا للمراكز الجهويه كما الولايه كما راسلنا تونس هنا باش يوفروا لنا دي كونسنتراتور دي اكسجين، على خاطرها الناس نطيش تحت السبيطارات وفي الديارات تستنى في رشفه نتاع اكسجين باش سبحان الله تتفرهد وترجع فيها الروح. كان معناها اسرع اتصال واسرع انجاز صار معناها في بير علي بخليفه. تصور انت معناها كلمناه كي من هكا شويه، قال انا تو ماشي المدنين الصباح خارج من تونس، ماشي المدنين باش نوصل لهم شويه معدات طبيه، بحكم كان جايحه على البلاد كامله،
وبحول الله نتعدل. كان الحقيقه ما صدقش، قلت سبحان الله كيفاش توا عندي 6 شهور وانا نجري في من الولايه للمعتمديه، من المعتمديه للولايه باش ندبر ماكينه واحده للبلاد كامله. ما نجمتش في نهار وعشيه معناها باش تجيني ماكينات، ما صدقتش. نصف الليل جيني تليفون، انا كريم الغربي وهاني جاي تو باش ندخل بير علي بن خليفه وجايب لكم الماكينات. من أهم الحاجات اللي صارت في الحملات هذوما إنه ساهمنا في إنقاذ أرواح بشرية، كيف ساهمنا في مساعدات متاع المواد الغذائية لبرشا عائلات تونسية. المشكلة إحنا قبل كنا نشوفوا إنه فما طبقة عالية وطبقة تحت الصفر كما نقولوا، ما إحنا مرة هذه نلقاو الطبقات اللي هي العادية كما أي واحد كان ينجم ياكل ويشرب، يلقى روحه كيف اللي هو عنده برشا مشاكل وكيف ما عادش يلقى وشنو باش يوكل عائلته. اليوم في تونس عندنا برشا تحديات، الإدارة، الصحة والتعليم. الثلاثة حاجات هذوما بالنسبة لي أنا أهم حاجة. الإدارة، رقمنة الإدارة أول حاجة، تبسيط وتسريع الإجراءات. وهذا كيفاش؟ أنا مثلا اليوم نعيش في بلاد في نهار نجم بالابليكاسيون بالتطبيقة نحل شركة ومعها كونت بونكير ونبدأ نخدم على روحي. لذا نحن في تونس لازم من رقمنة الإدارة، وسهل ونجموا نعملوه وعندنا الكفاءات باش نجموا نخدموه. الصح مش معقول اليوم في بعض الجهات وفي برشا جهات ما عندناش اختصاصات. معناتها المواطن او المواطن اللي عنده فلوس ينجم هكا يدبر راسه يمشي للكلينيك واحد، والمواطن العادي والزوالي هو مسكين تعب ومريض وتزيد عليه انت معناتها ينجم يطلع للعاصمه ولا يمشي لجهه اخرى باش يداوي، ما يجيش. هذا غير معقول. عندنا برشا مشاكل اليوم، ما فماش دواء، باش تاخذ موعد في سبيطار عمومي ما تلقاش، سبيطارات ماهيش نظيف، اعوان الصحه باش يوفروا لك الخدمات ما عندهمش الامكانيات. برشا ميساجات تجيني ومنهم من عند لي جون، برشا لي جون يبعثوا لي السيفيات يحبوا يقراوا لبرا، ربي يشوف لي في الفاكولتي الفلانيه، ربي راهو ما عادش نجم انا نحب نمشي نقرا لبرا، الاختصاصات ما فماش في تونس نحب نمشي نقراهم لبرا. معناتها مشكله التعليم في تونس مش دهن وفايونس ورمم المدارس وحيوت وكهو، لا، منهج كامل تعليمي لازم يتصلح ويتغير. مهن المستقبل ولي سيكتور جدد ما عندناش منهم في تونس، ولكن هذوما مهمين برشا للاقتصاد. اولا مراجعه قانون الصرف، الباي بال، الكريبتو، وخاصه تحسين الخدمات الاداريه. وهذا الكل يخلي وانه المستثمر الاجنبي ياخذ كونفيونس ويجي يستثمر في تونس. اخي مالطا خير منا، السلفادور خرجوا من الفقر بالاستثمار في البيتكوين، واللي ذا وقيد باش نفيقوا على رواحنا ونعملوا مراجعه شامله للمنوال التنموي الاقتصادي في تونس. تيران قصه ولا في الخيال. تيران كيفاش بدا؟ اول ما بدينا وسكننا في البلاصات كان عندنا تيران تاع حومه شعبيه كما الحوم الكل، نلعبوا فيه، عملنا فيه كل شيء، معناها صغرنا الكل عدينا فيه. جات فتره المرشي معناها نتاعنا دخل في تصليح وانجاز وكذا وكذا، استغلوا التيران، عملوا فيه معناها ردوا المرشي في التيران، رجعوش للمرشي بعد ما تصلح، قعد التيران هكاكا. التيران اللي كان بتاع سبور اللي كنا نعملوا فيه دي تورنوا في رمضان وجات فيه جوارات كورت من غير ما نسمي، وكانت فيه شيخه وكانت فيه امبيونس كبير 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 كبير. التيران فجأة ولا وكر نتاع فساد، تاع شرب، تاع سوبيتاكس، تاع حرابش، تاع مخدرات. اي سيدي ولاد حومتي بعثوا لي تصاور وكذا وقالوا لي كريم شوف التيران اللي كبرنا فيه وراهو عندنا زاد صغيرات وكذا ونسانا ما عادش نجموا يقعدوا في البلكون ولات مشاكل وكلام زايد هيا قلنا علاش لا نعملوا تيران جديد ونخرجوا في حله جديده وحومتي ذيك. والتيران هذاك معناتها من الذكريات اللي قعدوا لي في حومتي. بدينا في لي ترافو، خرج التيران في حله جديده. وقت تشوفوا معنا في التيران وكان معنا قدامكم الله صلي على النبي، كانت ولاد صغار ما عندها وين تمشي، كانت ولاد صغار دخان، كانت متجهه للفساد وللحبوسات. رجعت وعملنا ديزاكاديمي، ولات الناس تعشق الكوره، ولات الناس ما تروحش من التيران، حتى اللي يروح من الخدمه وقالق يجيب قهوه ويقعد في التيران باش يتفرج في الكورجيه. رجعنا للبيونس نتاعو اللي كان فيه قبل وخير. التيران ذا مش بعد العباد على الفساد، بعد العباد معناها من البيبان تاع الحبس. التيران قلت لك مشى معناها في وجهه خايبه ياسر، في ليله وضحاها يولي معناها تيران ترتون، واللي كانوا معناها على ابواب الحبس ولاو معناها ثم شكون عيطت لهم لاسبيرونس، ثم شكون عيطت لهم ستاد معناها التونسيان، شكون عيطت لهم الكلوب،
حكيت مع ولد حومتي قلت له راهو عندي بروجرام باش يجي رونالدينو لتونس. قلت له ما تقول لحد. رونالدينو ما صدقتش، ما بكل صراحه وما حبيش نحكيها. ونهار اللي انا نسيت وانه رونالدينو جاي لتونس حومله كامله تستنى. صحيح الاخبار خرجه من الاوتيل مع رونالدينو ديريكسيون الحومه لقصر سعيد، والناس كل تستنى وكالصغيرات فرحانين. يا ودي فرحه ما تصورهاش. دخلنا عملنا دوره تصويرات مع الناس الكل، عملنا تكويره صغيره، جيست بسيط بعطى الامل فك لي جون هذوك من الكل. سورتو معناتها رونالدينو. علاش انا رونالدينو بدا من الفافيلا، من حي شعبي حي فقير، وطلع ونجح ووصل للعالميه. C'est un plaisir, non, de voir les jeunes qui ont envie de faire le même chemin que nous à faire. C'est pas facile, besoin de beaucoup de travail. C'est bien de montrer à tous les jeunes qui viennent des quartiers que c'est possible d'arriver. Et nous, c'est la preuve que c'est possible de réaliser les rêves. Je pense qu'il n'y a pas même un star ou quelqu'un qui est connu qui va oublier d'où il vient. Je pense que de temps en temps, nous avons la possibilité de revenir d'où nous a grandi, d'où nous a venu. Et Karim nous a donné cette opportunité, non, de montrer à les jeunes au monde. Et ça, c'est une chose que j'ai trouvé trop spéciale. في يوم من الايام سمعنا لي السيد هذا الكوارج هذا رونالدينو جابوا يعني كريم، وجا لنا لحومتنا يعني لقصر سعيد للتيران اللي عملوا كريم. بالحق تفاجئنا يعني حاجه ماهيش عاديه يعني. صغار بيت تمرقدتش لابسين التيري نتاعهم ويحلموا برونالدينو. شنو رونالدينو كنا نتفرجوا فيه في التلفزه ولا باش يجينا لقصر سعيد وللتيران تاع قصر سعيد. اي نعم خويا. Ça a été spécial, super, non, une expérience fantastique, non. J'ai passé un moment vraiment spécial et c'est pour ça que j'ai parlé avant, que j'ai trop envie de revenir. Je vous parler à Karim, bon, et quand on va revenir. Moi, je suis vraiment fier de lui. Je suis fier de lui, pourquoi? Parce qu'en fait, il n'a pas oublié ses valeurs. Parce qu'en fait, tu peux prendre plein d'entre nous, à partir du moment où les mecs ils vont collaborer avec les plus gros artistes américains ou autre chose, ou je sais pas quoi, ça y est. Pour eux, ils vont se sentir, je sais pas où, et ils vont oublier de faire du bien. Et Kaderim, il a toujours eu le cœur sur la main. Moi, j'ai vu les actions qu'il menait en Tunisie, et j'ai trouvé ça très louable, et vraiment que Dieu le récompense. J'étais super content. J'ai dit franchement, machallah, c'est vraiment une très belle chose. في وقت معين حبيت نعمل برودكسيون مع فنانين ومؤثرين عالميين عندها علاقة بالأعمال الخيرية. دونك كلمت سنوب، رحب بالفكرة، قابلنا في لوس أنجلوس في الاستوديو متاعو، وقلت له راهو في الغنية فما ريك روس، فما كيفينيو، فما رونالدينو، وراهو حاجتي بدي جي خالد. اقترحنا نحن على دي جي خالد قبل، ولكن ما رحبش برشا بالفكرة. كلموا سنوب وأنا معاه في الاستوديو، عملوا فيس تايم، قالوا راهو البروجي كذا وهذا راهو الفامي متاعي ونخدموا عنا برشا، وابريتو بروجي هذايا عمل خيري في الاخر، ماناش باش نبيعوه ولا كوميرسيال. خدمنا الموسيقى انا ودي جي خالد في استوديو في ميامي، سجل سنوب دوغ في الي، صورناه في الي، ريك روس في ميامي سجل وصورته في ميامي، صورنا مع بعضنا انا ودي جي خالد في الاستوديو، صورنا كيفينيو في ساو باولو ورونالدينو في ريو دي جانيرو. ووقتها عرفت نسرين بن علي. أول مرة ريت فيها نسرين هي في سهرية. C'était le coup de foudre. En fait, on était toujours en contact sur Instagram, par téléphone. وكل مرة عندي مشكل هكا بوليتيك ولا autre نكلمه يعاوني ويقف معايا مورالمون فوالا. دونك أنا في دبي ماشي لساو باولو البرازيل. قالت لي راني جاية غدوة الابريميدي نبدا في دبي ان شاء الله وكل شيء نتقابلوا. قلت لها باهي، كان على بكري راه باش نتقابلوا، راهو كان مخ راني نرقد بكري عندي طياره صباح للبرازيل ماشي نصور. كلمتني مع 9:30 وانا متكي سايق. الحقيقه بديت باش نرقد، حبيت نربح شويه نوم باش غدوه نبدا في فورمه ما نتعبش. تليفون بجنبي فيبرور، ضرب ضربه الاولى ثانيه، اي نهز من هزيت.
قالت لي الو ويا وينك كل شيء. قلت لها تو مش قلت لك بكري واحد. قالت لي هيا يا ولدي نورمال عادي معناتها فهمت. رجعنا نتعشى، قعدش نبدل ونزين حتى لين الريستورون سكر، خلطنا على الدسائر. ومن بعد قالت لي ياسر عندي صحابي ساهرين في البلاصه الفلانيه، ايش قولك نمشيو حتى نعملوا جو شويه. قلت لها راهو طياره صباح راهو ما باش نتعب. قالت لي شدت صحيح. قالت لي ميسالش نعملوا طله ناخذوا بخاطر العباد وكل واحد برا على روحك روح وكل شيء. مشينا. قلت لها هيا عاد وقيت عاد يزي يعني خذيت بخاطرك وهذا. قالت لي لا نقعدوا. قلت لها على شرط نقعد تمشي معي البرازيل الصباح. قلت له علاش ليه؟ هكا طلعنا في الطيارة، رقدت، حلمت نقراو في الفاتحة مع بعضنا. قلت باهي اوكي. هكا وصلناش للبرازيل، وبشوية بشوية سا سي في تو سول من غولاسيون داميتي ولا دو غولاسيون اموغوز. أنا في بالي ماشية بسرقة على عائلتي البرازيل مع كريم. يا اخي اون ديسيدي باش نحطوا تصويره. لبست شي انا كجوب القصيره اللي هبطت على انستغرام وصار عليها مساء. كلموني برشا ناس من تونس شنو هي الحكايه كذا، ناس بالراديوات ما نحكيلكش، ناس كل تطلب فيا من التلفز. ونسرين جاوها برشا تليفونات من السعوديه من البلايص الكل. امها كلم اختها بوها خواتها الاخرين اللي في تونس شنو هي الحكايه، والعباد باينه معناتها من شيرتها هي العباد ما همش فرحانين. قالت لها شنو هذا تتواجات وشكونه وشنو يعمل ما نعرفش يمكن خافوا. كلمني بابا يا بنيتي جتي توجور في كونفيونس، شنو هذا وينك مع شكون كيفاش شكون الراجل هذايا غابور وكله موشم وما نعرفش شنو ولات تبكي ولات تسكت فيها وما يهمكش بشويه بشويه ويتفاهموا العباد انا جيتي توشي بار لي مو دو بابا من الاول كي كلمني الحقيقه في التليفون. قال لي tu m'as jamais déçu المره هذه tu m'as déçu. قمت نبكي وكل. غزالي كريم قال لي كلم بوك توا قول له مالا هاني جاي باش نجي ناخذ بوك جو سوي سيريو باش ندخل من الباب الكبير وباش نجي باش ناخذ بوك مانيش نلعب. هكا قلت له باهي. Entre temps, بابا سأل عليه يعني حل عليه الكتاب. وقت اللي أنا حكيت مع نسرين في البرازيل على الخطبة وباش ندخل من الباب الكبير وكل شيء، أمها خافت قلقت. ماما من الأول اللي تي با ترو داكور ولا فامي دخلت بعضها كل واحد يحب يعطي رايه. وقت اللي صارت البوليميك على الماخذة مع نسرين جي لو لي كومونتير ومشى في بالي قلت مدام بن علي راهي مفجوعة. قلت لها مدام شنية تصاور نسرين وكريم؟ قالت لي هي حرة ماجور فاكسيني. قلت لها ليه ما قلتلكش هذا باش ندخل في البوليميك كيما عاملين العباد ولا باش تعرفني أنا ما نذمش وكل واحد حر في حياته، أما باش نزيد نعطيك معلومة اللي باش تطمنك أكثر وأكثر. مبادرة من عندي جات، خذيت التليفون متاعي وبعثت لها على الواتساب التصويرة هذه. هاي التصويرة اللي هو كريم قبل ما يعمل تاتواج وقبل ما يعمل لي بيسكل هذوك الكل، وهو وبنت بنتي ياسمين. نبيلة قالت لها راهو هذاك ولدي وإنسان محترم وراهو عنده سنين وهو يعاون في التوانسة وما خليت ما قالت فهمت باش تفرهدت شوية. بوها ما جاش كنت لها أما قال لها ما تسرعش، خمم عايش بنتي اسكو هذا مش معاك كذا باش سير من روحك ما تسرعش. قالت له لا راني سير من روحي. قال لها باهي نحكي انا معاه. وانا وبابا اون تري بروش يعني سيتي الله يرحمه مون امي بابا خويا صاحبي كل شيء. كم بابا فاسمع عليه الخير وكل قناع امي عرف كيفاش احكي معاها. خلطنا للسعوديه الحق رحبوا بيا معناتها الناس كل من الاول رحبوا بيا، اما فما كد ديستونس صغيره كايا مازلت جديد فهمت. اول ما دخلت في الدار نلقى بن علي مقابلني من غاديك رحبوا بيا وكذا، فما كل ديستونس مازلت فهمت. على خلوتي انا البارح سلمت عليك نوع احوالك ولدي كذا قال لي اسمع، هذه كلمته الاولى بعد السلام عليكم. قال لي اسمع
رد بالك راك باش تغني لنا ليلة كاميرا. قال له شو اسمه هذا اللي يعمل فيه واحد؟ الراب قالت له اي الراب باش تغني لنا هذايا الراب تاعك. هكا وانا ترشقت بالضحك فهمت. وكل حشمه طاحات شويه فهمت، خلاني على الحق الحشمه ديك تكسرت شويه ويعني وبديت نرتاح. هكا وفات المشاكل، الناس الكل ولاو يحبوه، قبلوه في العائله، ذولي ولاو يحبوه اكثر مني. والحمد لله بابا عاوني برشا بور لامبوزي. فقدان الثقه خلى بن علي انه كي يحس شخص واحد صادق معاه يرمي روحه بن علي، وهذا ما حصل مع كريم. كريم بن علي كان يحبه برشا، ليلى طرابلسي ما تحبش كريم، وهذا نعرفه انا، ويمكن كريم ما يعرفوش، اما انا نعرف ليلى ما تحبش كريم، ليلى بتحب كان روح. الاسم نبيل عتابو، المهنة طباخ سابق برئاسة الجمهورية قبل سنة 2011، وبعد الثورة الحمد لله حصل لي الشرف أني التحق بفخامة الرئيس في المملكة العربية السعودية. فرحنا بالخبر بأن كريم جاي باش نستقبلوه، وفما مناسبة خاصة باش تصير النهار هذاك اللي هي مناسبة تعارف بين كريم وفخامة الرئيس الله يرحمه والعائلة الكل، والحمد لله تستقبل بحفاوة كبيرة لا من العمال لا من العائله. معناتها هو الاساس هو استقبال العائله، ما احنا كخدام الداخل. اما كنا فرحانين، عدينا الحمد لله، خدمنا سهريه وفارحين بكريم وفارحين بالمناسبه اللي كانت باش تصير ليلتها، والحمد لله. خرجت ساعتها الخبر نتاع الخطبه نتاع بنته من طرف كريم الغربي، وشكون هذا كادوريم ودا شنيا ورابور وكذا وبرشا كلمات. كلمته انا قلت له حكيت معاه قابلته، قال لي ممتاز جدا، رد بالك، قال لي من الكلمات اللي يحكوا لك عليهم، قال لي متربي اخلاق عاليه، انا نعرف لشكون عطيت بنتي الرجل. قلت له مبروك، انت تبارك الله عليك، قلت ماكش باش الناس باش يوريوك. قال لي لا، حكيت معاه وهذاك نعتبره خو الولدي محمد، هكا قال لي نعتبره خو الولدي محمد. قلت له هنا غلبتني سيد الرئيس. نهار الخطبه جانا الشيخ وعملنا تصويرات، جبنا مصور، الناس كل فرحانين. وذيك النهار اول نهار الرئيس فيه يتصور، ما يحبش يتصور وما يحبش شكون يهبط يتصور. شاورت، نعرف الوضع فهمت، ما يحبوش يتصور. شاورت، قال لي حر، حط التصوير اللي تحب. ووقتها انا هبط التصويره هذيك، بل ما نعرف الرئيس بن علي، كنت كايو الشعب، معناتها كايو المواطنين، الناس الكل معناتها عادي، مواطن عادي. جاءت فترة ما معناتها الوضع زاد واحد مش يغطي عين الشمس بالغربال. جاءت فترة ما معناتها فما ظلم، فما قمع زادة، وفما حرية التعبير ماهيش موجودة فهمت. كانوا مسكرين علينا اليوتيوب، معناتها الفنان انت باش كي تسكر عليه حرية التعبير ما خليت له حد شيء فهمت. سي نورمال باش نقول ديجاج. نطالبوا بجمهورية ثانية ونحبوك تو ديجاج يا بن علي. وجاسوم الوقت هذاك، ولكن وقت اللي قربت من الرئيس وعرفته شخصيا وحكيت معاه وعديت معه وقت، عرفت عبد آخر، مش العبد اللي راه فيه في الأخبار وفي التلفزة، حاجة أخرى. ومن وقتها تطورت العلاقة أنا وياه، والحق دخل قلبي. بشوية une relation de confiance et d'amitié s'est installée entre papa الله يرحمه وكريم. d'ailleurs كنت ندخل نلقاهم يتفرجوا ديما في فيلم بوليوود، et surtout اللي فيه كاترينا كيف. وكنا بعض الأوقات زادة نقعدوا في البيرو متاعه، يقعد هو يكتب في المذكرات متاعه، ما نحبش ندخل له فيهم برشا ولا حاجة، وساعات نقعدوا نتناقشوا. ولكن الحكايات معناتها مكثرية الحكايات والمواضيع نجبدوهم ديما على تونس. كان شوية عنده كل حسرة هكا تحسه فهمت، مم حتى ما كانش العبدك اللي تشوف عليه، ولكن تحسه كمام واحد عنده كل حسرة هكا على تونس. كي وهذا عرفته من برشا مواضيع حكينا فيهم. في عهدي أنا مثلا، في عهدي أنا ما صاروش اغتيالات، في عهدي أنا قفة الزوالي ديما مضمونة، الوضع الاقتصادي، المناخ السياسي بصفة عامة. وساعات نفدلكوا راه، ساعات ما نحكيوش لا السياسة ولا على الاقتصاد، ولا ساعات نفدلكوا وتجيب حضرنا نسرين
ديما كل مرة تحكي لنا نكتة ودقها الرئيس يترشق بالضحك، يقوم كريم من بلاصته. قل له بعدني انت ما عادش تحكي لي حتى شيء، هذوما ما يتنساوش. Au Brésil, j'ai reçu un coup de fil de la part de maman. قالت لي que papa مريض شوية وقالت لي انت تحوس واحد. Ça m'a beaucoup touchée يعني كيفاش قالتها لي. وبوك مريض روحنا قال لي بابا qu'il avait le cancer. الله يرحمه. C'était des moments vraiment très difficiles يعني لا يوريهم الحد. قعدت نخمم ونقول يعني الوقت هذا اللي عادي فيه en voyage وشيخة وكل كان عديته بحذا بابا خير لي. تو يعني le temps est compté. بابا c'était tout pour moi يعني. ملي صغيرة هو كل شيء عندي. C'était mon confident. نحب برشا يعني. كنت في داخلي تعبة ديما نضحكهم و je dédramatise يعني كلون شوي. Et ça a marché يعني. On a eu beaucoup de moments de fou rire alors qu'il était très malade يعني في القاعة بالضحك. بدا الرئيس يتعب، فهمت؟ تحسه حتى كي نقعد معاه في الصالة يضيع شوية، يخمم برشا. من نهار اللي عرفته ديما راه معناتها يسرح يخمم. وندي غير فما حاجة واجهته حاجة وانه ما حسيته انه حاسس برشا، حاسس بشوية ولا ما عادش يحكي، فهمت؟ والمرض قوي وتطور برشا. في الوقت هذاك كانت فما مشاكل بيني وانا ونسرين. اي كوبل يصير فيه مشاكل، نهار الفوق ونهار اللوط. قعدت انا وياها وامها وبعدنا شويه خاطر ما نجموش نبعدوا على الرئيس برشا. بعد قال يا ولادي كيفاش واحد وكل شيء. الحقيقه ما الامور ما تعجبش، فهمت؟ معناتها من الاخر سيئة ماشيين في الطريق. سوف كو انا ما نجمش نطلق قبل خاطر انا عاهدت الرئيس وعشت معاه وكليت معاه ما ملح. ما يجيش معناتها باش نطلق وقت اللي الرئيس حاجته بيا. اجلت الطلاق وقلت يا منعاش ان شاء الله حتى يقوم الرئيس لاباس وواحد وكل شيء، وبعد يا منعاش، فهمت؟ كل حاجه في بلاصتها. المرض بتاعه تطور برشا، فهمت؟ دونك ما عادش الفوق ولاو هبطوه اللوط. ما عادش في السويت خاطر لازم الماكينات، دونك هبطوه اللوط ولا سو ماشين. قبل ما يموت بليلة حلمت قاعدة نفرش في الجراري في الدار، ولطف يدي خايبة شوية يعني. حاسد هكا حلمة مش باهية. وقت اللي توفى انا غاديك كي نحاول ماشي قعدت نخمم في نسرين، نعرف قداش تحبوها وشنو باش يصير فيها. ما نجمش خليها وحدها. حطيت البوليسيه قلت لهم هاكم انتم هنا راهو باش نمشي للنسرين وقعد كل شيء خاطر كان باش يقولوا لها ويجي الواحد نعرفها مهبوله باش تاكل بعضها. مشيت لها للدار قلت لها غزرت لها كي شافت هي وجهي سافابا وعينيا مدمعه، فهمت؟ غازت لي قالت لي شفما وضربت صدرها بالقوي وقالت لي بابا صارت حاجه. ايه قلت لها صافا شفما وصاحت لاباس. قلت لها عينيا راهو من العجاج البر. عم قلت لها برا البس العبايه نتاعك وحط فولاره في راسك، فهمت؟ استر روحك واخرج معي. وبدات تسيح هي، فهمت؟ قلت لها بنتي فما حد شيء اخرج معايا وامشيو. قالت لي قلت لها راهو تعب الحقيقه باش ما نخبيش عليك، راهو تعب على الاخر، ما امشي وادعي له بالرحمه اقرا له القران، فهمت؟ طلعت تجري كيك، خرجت حافينا تجري حتى تاكل الفولاره والعبايه وطلعت ومشينا، فهمت؟
طلعنا في الكهرباء، خدنا بعضنا على الآخر، وصلنا للسبيطار، وقتها مازال كي توفى. دخلنا شديتها من يدها واحدة واحدة، أكهو من الدخلة رأت أمها غاديكا تبكي والعباد يبكي والجارد كورات يبكي وصاحت ومشيت تنطرت. فهمت؟ كاو دخلت أنا وياها بحذا بوها، سكرنا الباب، قاعدة حطت راسها عليه تبكي تبكي تبكي. دوكو دوما دخلت، هو مازال كي توفى، سمعته قال لي كوم باغ تيليباتي هكا، يعني سمعت صوته قال لي طلعت حكاية فارغة، عمل هكا طلعت حكاية فارغة. يعني الموت والحياة احنا عاملين منها حكاية كبيرة، ما هي طلعت حكاية فارغة. c'était un moment très très dur يعني. دموعي هابطة، فهمت؟ حاجة نجمش نفسرها لك. حبيته هنا، إنسان عرفته مش كل الإنسان في الأخبار في تونس وقبل وقتها، لا إنسان عرفت أنا إنسان بالباهي بالخايب متاعه، وطني وراجل وعنده كلمة، نعرف اش فما من داخل. كل مومو هذاك صعيب برشا، صعيب تعدى علينا نهار لطف. Il a pas eu de dépression ولا ما قبلش الموت ولا، يعني كان حامد ربي، يعني آخر كلمة قالها الحمد لله، يعني ديما الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اتفينا من غدو ساعة صار ما صار، تليفونات من تونس باش تدفنوا الرئيس في تونس، باش تدفن غاديكا، باش تدير شنو وكذا، ويطلبوا فيا سياسيين يطلبوا فيا. وخرج وقتها رئيس الحكومة قال أنا ما عندي حتى مانع إنه الرئيس يجي تدفن في تونس. أي كيفاش تدفن في تونس؟ تبعثونا طيارة نجي ندفنوا أنا وحدي بروحي وعائلته، اش تعملوا له عائلته؟ ودخلنا في تفاهات وعفو تشريعي عام وما فماش درا شنو، فهمت؟ حكايات نتاع بوز وتلفزه واحد جوست هكا باش السياسيين يبانوا في تونس، وفي الاخر ما فما شيء، كله كلام. نورمالمون الرئيس كان باش يدفن في مكة قريبة لجدة وكذا، وكانت أمنية من أمنياته أنه يدفن في المدينة. السعوديين ما قصروش، معناتها آخر أمنية للرئيس حقوها له. وجوستومون جاء أمر من الفوق وأنه الرئيس يدفن في المدينة في البقيع. ومن المساحة قدرنا حطونا يعني طائرة تبع الديوان الملكي، طائرة خاصة من نوع خاص كلها صالونات، هزتنا من جدة حتى المدينة. وصلنا المدينة وفما تعليمات تعطات البيت نتاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كان يصلي فيها، يعني فتحوها بالذمة، تهز 10 من الناس، احنا صلينا فيها 11 من واحد، ومن غادي دفناه يعني بالقرب من الرسول صلى الله عليه وسلم وزوجات الرسول والصحابة. هكاو خرجنا بيه، شادد انا الصندوق فوق كتفي ومعايا لي جارد كور وولده معايا، ومشينا لقدام كملنا دفناه. في يدي دبوزه، وقتها نتذكر دبوزه ماء مرشيتها فوق القبر، وفكرشت دبوزه الماء فما شكون صورني من بعيد، هبطت التصوير بارتو، هبط الناس كله توانسه تبارطاجي فيها وانا نرش في قبر الرئيس. في الليل جاني شكون في الدار قال لي سامحني ما انا راني صورتك من بعيد، كيفاش شفتك تصب في الماء وحدك، الناس كل مشيت قعدت وحدك وانت ترش في القبر، مستني الحكايه برشا، دونك صورتك. قال وهي تصويره عفويه خلينا جات هكاك بالتليفون. Si j'ai un regret يعني aujourd'hui vis-à-vis de papa، راني عديت معاه أكثر وقت في أياماته الأخرى الله يرحمه. أكبر درس تعلمته من الرئيس زين العابدين بن علي الله يرحمه، أنه السيد هذايا حط يده في يد شخص قال له ديجاج، أعطاه أعز حاجة عنده بنته، وبعد 10 سنين مشيت للسعودية ودقيت الباب، قلت له راهو جيت باش نخطبك في بنتك، رحب بيا وحط يده في يدي.
معناتها شوف الشخص هذايا مع رجل الدولة باش يوريك رجل الدولة في قمة التسامح، وهذايا درس مش كان لي أنا كهو، المفروض هذايا درس للتوانسة الكل.